Eleisonimes, Othios, Opatiro, Pantocrator, Panagiatrias, Eleisonimes, شويسف نوتين تاني قوم شوبي نمان لأنه ليس لنا معين في شدائدنا وضيقتنا سواك. اللهم اجعلنا مستحقين أن نقول بالشكر أبانا الذي في السماوات لتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الذي الغد أعطنا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا المذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد آمين. بخريستوس يسوس شوشلين Epi prosavkis atite Irini pasi Itum Morin شبه متن تطفن بريفر بسناني فونا يتفنوتي فيوتم شويس اوبن نوتي اوبن سوتير إيسوس بخريستوس جيا فرسكي بازيني غونا فربوي ثنيرون فرهيرون فشبتنيرو ففتياسو ايرون افتيتو تينا فنتن شا اهري اتاي اونو ثاين ثوف اون مارنتي هو ايرو فبوس انت فاره ايرون خمباي هو ثوا فاين منيوتيرون تبن ام خنيريني نيفن ان جي بي بانتوكراتور بشويس بنوتي Prosevexasti افني بشويس افنوتي في بانتوكراتور فيوتن بن شويس او بنوتي او بن سوتير إيسوس بخريستوس نشكرك على كل حال ومن أجل كل حال وفي كل حال، لأنك سترتنا وأعنتنا وحفظتنا وقبلتنا إليك وأشفقت علينا وعاضدتنا وأتيت بنا إلى هذه الساعة. لك يرحمنا الله، يتراف علينا اسمعنا ويعيننا ويقبل سؤالات وتلبات قديسين من بصلاح عنا في كل حين، ويغفر لنا خطايانا كي من أجل هذا نسأل ونطلب من صلاحك يا محب البشر، امنحنا أن نكمل هذا اليوم المقدس وكل أيام حياتنا بكل سلام مع خوفك. كل حسد وكل تجربة وكل فعل الشيطان ومؤامرات الناس الأشرار وقيام الأعداء الخفيين والظاهرين انزعها عنا وعن سائر شعبك وعن هذه الكنيسة وعن موضعك المقدس هذا من الصالحات والنافعات، فارزقنا إياها، لأنك أنت الذي أعطيتنا السلطان أن ندوس الحيات والعقارب وعلى كل قوة العدو. لا تدخلنا في الشرير والنعم والرأفة محبة البشر. Matsua tetrias sua bimomosio sheretis lise eyantita ingilos sherebi barsenusitas misben sutir sherene mareyati Chirombi esnisos sisinalin pneutidilos sherene Maria chen oshiri esuap shereni Maria smavin besuap sheremi Michael bineshten arshi angelos Sheri Gabriel Bisod Ben Bifai Shenobi Sherini Sherubim Sherini Seraf
Sofim, Sheri Rahmati Rubirin, Aliyot, Sherini, Mati, Yahuno, Sheri Apostolos, Abba Marcos, Bitsio, Hermos, Maria, Shoisarie, Motnarim Bikio, Tinten Novi, Ethren Hosiros, Nembekiotena, Agazos, Nembekmai, Suapiak, Eyak, Sotio, Hemon, Nainan, Shli Ebi brozavki satice, Irini Pasi Kitobne Majiso. أيضا فلنسأل الله الآب الضابط الكل بربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح، نسأل ونطلب من صلاحك يا محب البشر. اذكر يا رب مرضى شعبك يا رب ارحم. تعهدهم بالمراحم والرأفات اشفهم، انزع عنهم وعنا كل سقم وروح الأمراض اطرده، والذين أبطأوا مطروحين في الأمراض أقمهم وعزهم، والمعذبون من الأرواح النجس أعتقهم جميعا، الذين في السجون والمطابق والذين في النفي أو السبت أو المقبوض عليهم في عبودية مرات، تفضل يا رب أعتقهم جميعهم وارحمهم، لأنك أنت الذي تحل المربوطين وتقيم الساقطين. رجاء من ليس له رجاء، معين من ليس له معين، عزاء صغير القلوب من الذين هم في العاصف، كل الأنفس المتضايقة والمقبوض عليها والمريض أعطها رب رحمة، أعطها راحة، أعطها برود، أعطها نعم، أعطها معونة، أعطها خلاصا، أعطها غفرانا لخطاياها وآثامها. ونحن أيضا يا رب أمراض نفوسنا اشفيها، والتي لا أجسادنا عافيها، أيها الطبيب الحقيقي الذي لا أنفسنا وأجسادنا، يا من تدبر كل ذي جسد، تعهدنا بخلاص يا رب ارحم. أيضا فلنسأل الله الآب الضابط الكل بربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح، نسأل ونطلب من صلاحك يا محب البشر. اذكر يا رب آبانا وإخوتنا المسافرين يا رب ارحم. والذين يضمرون السفر في كل موضع، سهل طرقهم أجمعين، إن كان في البحار أو الأنهار أو البحيرات أو الطرق المسلوكة أو الجو أو المسافرين بكل نوع، كل أحد بكل موضع، ردهم إلى ميناء هادئة، ميناء الخلاص. تفضل يا رب اسحبهم في الإقلاع واسحبهم في المسير، ردهم إلى منازلهم بالفرح فرحين وبالعافية معافين. اشترك في العمل مع عبيدك في كل عمل صالح. ونحن أيضا يا رب غربتنا التي في هذا العمر احفظها بغير مضرة ولا عاصف ولا قلق إلى الانقضاء. يا رب ارحم. فلنسبح مع الملائكة قائلين: المجد لله في الأعالي وعلى الأرض سلام وفي الناس المسر. نسبحك، نباركك، نخدمك، نسجد لك، نعترف لك، ننطق بمجدك، نشكرك من أجلك عظم مجدك يا رب الملك على السماوات والآب ضابط الكل. كل رب الابن الواحد الوحيد يسوع المسيح والروح القدس يا رب الإله حمل الله ابن الآب رافع خطية العالم، ارحمنا يا حامل خطية العالم، اقبض البتنا إليك أيها الجالس عن يمين أبي ارحمنا. أنت وحدك القدوس، أنت وحدك العلي يا رب يسوع المسيح والروح القدس، مجدا لله الآب آمين. بارك كل يوم وسبح اسمك القدوس إلى الأبد وإلى الأبد آمين. منذ الليل روحي تبكر إليك يا إلهي، لأن أوامرك هي نور على الأرض. كنت أتلو في طرقك لأنك صرت لي معينا.
فاكرا يا رب تسمع صوتي من الغداء أقف أمامك وتراني. قدوس الله قدوس القوي قدوس الحي الذي لا يموت. قدوس الله قدوس القوي قدوس الحي الذي لا يموت الذي صلب عنا ارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الحي الذي لا يموت قام من الأموات وصعد السماوات ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آن ودار الدهور آمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا. أيها الثالوث القدوس ارحمنا. أيها الثالوث القدوس ارحمنا. يا رب اغفر لنا خطايانا اغفر لنا آثامنا. يا رب اغفر لنا زلاتنا. يا رب افتقد مرضى شعبك. اشفيهم من أجل اسمك القدوس أبانا أخوتنا الذين رقدوا. يا رب ناح نفوسهم يا من هو بلا خطايا. يا رب ارحمنا. أقبلت الباتنا إليك لأن لك المجد والعزة والتقديس المثلث. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب وبارك آمين. وجعلنا مستحقين نقول بشكر يا أبانا الذي في السماوات قدس اسمك يأتي ملكوتك تكن مشيئتك في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الذي للغد أعطينا اليوم. اغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا. إنا في تجربة لكن نجينا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد آمين. كريستوس يسوس بيسوس السلام لك يا والعذراء الممتلئة مجدا كل حين والد لهم المسيح. أسعدي صلاتنا لابنك الحبيب ليغفر لنا خطايانا. السلام التي ولدت لنا النور الحقيقي المسيح إلهنا العذراء القديسة. اسألي رب عنا ليصنع رحمة مع نفوسنا يغفر لنا خطايانا. أيتها العذراء مريم آية الله القديس الشفيع الأمينة لجنس البشرية. اشفعي فينا أمام المسيح الذي ولدته لكي ينعم علينا بغفران خطايانا. Ne oti parthenos tioro emmin alithini sheref shushon arek vonan en Emmanuel. Naren şoysiz be Kristus tefkanin novinani vor. Hosef shoyschen o hosem veri oni la osem mai be Christos ben notije avjem pen chinichem pe fugay hosa agathos ohem mai romi. نرسل لك التسبيح بأصوات التمجيد يا مخلصنا الصالح ثبتنا إلى الانقضاء. وأعطنا يا رب سلاما ونجينا من أعدائنا وأزل مشورتهم واشفي أمراضنا. بارك يا رب إكليل السنة بصلاحك ونهار والينابيع والزروع والأثمار. باركنا في أعمالنا ببركاتك السمائية وأسل لنا من علوك نعمة وخيرات. The afflicted save them, the travelers return them, the bound loosen them, and those who have slept repose them. المتضايق خلصهم والمسافر ردهم والمربوط حلهم. ارفع غضبك عنا ونجينا من الغلاء ومن فخاخ الشياطين يا ربنا معطي الخيرات. We praise and glorify him and exalt him above all as a good one and lover of men. Have mercy us according to your great mercy. Shobin soeresom segon chematet shosit areken chitoten chosen niptiren theotokos parthenosen seioniven ask of him whom you have borne our good Savior to take away our troubles.
us and establish for us his peace. Sherene oti parthenos tioro emmin alithini. Sherep shushon te pengenus arebonan. In Emmanuel we ask you to remember us, our faithful patroness before our Lord Jesus Christ, that he may forgive us our sins. We exalt you, the Mother of the true light. We glorify you, Saint the Theotokos, for you brought forth unto us the Savior of the whole world. He came and saved our souls. Glory to you, our Master, our King, Christ, the pride of the apostles, the crown of the martyrs, the joy of the righteous, the firmness of the churches, the forgiveness of sins. We proclaim the Holy Trinity in one Godhead. We worship him, we glorify him. Lord have mercy, Lord have mercy, Lord bless us. Amen. We believe in one God, God the Father. We believe in one God, the Father, the Pantocrator, creator of heaven and earth and all things seen and unseen. We believe in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, begotten of the Father before all ages, light of light, true God of true God, begotten, not created, one essence of the Father, by whom all things were made, who for us men and for our salvation came down from heaven as incarnate of the Holy Spirit and of the Virgin Mary, and became man, and he was crucified for us under Pontius Pilate, suffered and was buried. On the third day he rose from the dead, according to the Scriptures, ascended into heaven. He sits at the right hand of his Father, and is coming again in his glory to judge the living and the dead, whose kingdom shall have no end. Yes, we believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father, who is the Father, and the Son is worshipped and glorified. We spoke by the prophets, and in one holy Catholic and Apostolic Church we confess one baptism in the remission of sins. We look for the resurrection of the dead and the life of the age to come. Amen. Tinguște vulca et hi enti anastasis enteniref mout nempi onch entepi eones neo. Amen. O God, have mercy upon us, total mercy upon us, have compassion upon us. Amen. Hear us. Amen. Bless us, keep us, and help us. Amen. Uli impek gunte volharun jempen chini chempek ugai o kanin novina nevo. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Shliv irini pasi. O Master Lord Jesus Christ, our God, who said to his saintly honored disciples and the holy apostles, many prophets and righteous men have desired to see the things which you see and have not seen them, and to hear the things which you hear and have not heard them. But as for you, blessed are your eyes, for they see, and your ears, for they hear. May we be worthy to hear and to act according to your holy gospel through the prayers of you, earth saints. Lord, have mercy.
اذكر أيضا يا سيدنا كل الذين أمرونا وأوصونا أن نذكرهم في توسلاتنا وتضرعاتنا التي نرفعها إليك أيها الرب إلهنا. الذين سبقوا فرقدوا يا رب نيحهم، المرضى اشفهم، لأنك أنت هو حياتنا كلنا وخلاصنا كلنا ورجاؤنا كلنا وشفاؤنا كلنا وقيامتنا كلنا، وأنت الذي نرسل لك إلى فوق. هللويا هللويا. اسمو ابي اكلومن تتيروم بيهيتن تكمن سبشويس نيارو ونمني مومي نمني سيتي نمني كاربوس Accostamento agio evangelio. Fizmarut inji fithni uchenefranem pchoisentenin gon Kyrie phlogisonek tokata Ioannen ageo evangelio tu anagnos ma. قفوا بخوف أمام الله وانصتوا لسماع الإنجيل المقدس. فصل من بشارة معلمنا ماري يوحنا البشير التلميذ الطاهر بركاته علينا آمين. من مزامير وتراتيل أبينا داود النبي والملك بركاته علينا آمين. أمسكت بيد اليمنى وبمشورتك هديتني وبالمجد قبلتني. وأنا خير لي الالتصاق بالله وأنا أجعل على الرب اتكالي ليخبر بكل تسابيحك في أبواب ابنة صهيون. هللويا. مبارك الآتي باسم ربي إله القوات أبا ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح الذي له الملك إلى الأبد آمين. بهذا أوصيتكم حتى تحبوا بعضكم بعضا. إن كان العالم يبغضكم فاعلموا إنه قد أبغضني قبلكم. لو كنتم من العالم لكان العالم يحب خاصته، ولكن لأنكم لستم من العالم بل أنا اخترتكم من العالم لذلك يبغضكم العالم. اذكروا الكلام الذي قلته لكم. ليس عبد أعظم من سيده. إن كانوا قد اضطهدوني فسيضطهدونكم، وإن كانوا قد حفظوا كلامي فسيحفظون كلامكم. لكنكم إنما يفعلون بكم هذا كله من أجل اسمي، لأنهم لا يعرفون الذي أرسلني. لو لم أكن قد جئت وكلمتهم لم تكن لهم خطيتان، وأما الآن فليس لهم حجة في خطيئتهم. الذي يبغضني يبغض أبي أيضا. لو لم أكن قد عملت بينهم أعمالا التي لم يعملها أحد آخر لم تكن لهم خطيئتان. وأما الآن فقد رأوني وأبغضوني أنا وأبي، لكن لكي تتم الكلمة المكتوبة في ناموسهم إنهم أبغضونني بلا سبب. والمجد لله دائما. هللويا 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 هللويا. بارك
بارك إكليل السنة بصلاحك يا رفير بيوربربيناف نمبفيوتن آثوس نمبت نغما إثو وبيس جنتينو نمشائني أبانا الذي في السماوات ملكوتك مشيئتك كما في السماء كذلك الأرض خبزنا كفافنا آتينا اليوم واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا المذنبين إلينا ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير في المسيح يسوع ربنا لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد آمين. Christus Iisus benchoi. تسكيف العسيمون تكريو كلينتي Nupion so Kyrie. Proscovete ومتافوفواني Irini pasi. Pneumatiso. أيها السيد الرب يسوع المسيح الابن الوحيد وكلمة الله الآب الذي قطع كل رباطات خطايانا من قبل آلامه المخلصة المحيية الذي نفخ في وجه تلاميذ القديسين ورسل الطهارة قال لهم اقبلوا الروح القدس من غفرتم لهم خطاياهم غفرت لهم من أمسكتم عليهم ممسكة الآن أيضا يا سيدنا من قبل رسلك الطهار أنعمت على الذين يعملون في الكهنوت في كنيستك المقدسة في كل زمان أن يغفروا خطايا على الأرض ويربطوا ويحلوا كل رباطات الظلم. الآن أيضا نسأل ونطلب من صلاحك يا محب البشر عن عبيدك أبائي وإخوتي وضعفي هؤلاء منحنين برؤوسهم أمام مجدك الأقدس ارزقنا رحمتك واقطع كل رباطات خطايانا إن كنا قد أخطأنا لك بشيء بعلم أو بغير علم أو بجزع القلب أو بالفعل أو بالقول أو بصغر القلب. أنت السيد العارف بضعف البشر كصالح ومحب للبشر. اللهم نعم لنا بغفران خطايانا باركنا طهرنا حللنا وحال شعبك املأنا من خوفك قومنا إلى إرادتك الصالحة المقدسة أنك أنت إلهنا وملكنا نرفع لك المجد والكرامة والعزة والسجود الآن. من كريا ليسون كريا ليسون كريا ليسون أمين الليلويا زك سبتريك أيوك أجيب نغماتك Onastone onon amen tenoshe volengo emoshe openchois Isus bechres zmonia iren smobiklom tetirum bi tentek met Christos evchoisen yaru unem ni mominem ni sitinem ni karpos sotiemon onaina Kyrie eleison Kyrie eleison Kyrie eplogison amin esmoero estimet Tania con evo con besmo Christus penoti. Amin السشوبي O King of peace, grant us your peace, establish for us your peace, and forgive us our sins, for yours is the power, the glory, the blessing, and the majesty forever. Amen. Make us worthy to pray thankfully, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from the evil one, through Christ Jesus. For thine the kingdom, the power, the glory forever. The love of God the Father and the grace of his only begotten Son, our Lord, God and Savior, Jesus Christ, the fellowship, gift, and the communion of the Holy Spirit be with you. The peace of the Lord be with you. with your sweat. Shoisnaina, Alleluia, Alleluia. The praise of the third hour and the praise of the 6th hour of this blessed day, we offer to Christ our King and our God, beseeching him to forgive us our sins from the sons of our father David the prophet and the King. May his blessing be upon us all. Amen.
متى جاء المعز الروح القدس الذي سيرسله الآب باسمي فهو يعلمكم كل شيء ويذكركم بكل ما قلته لكم. سلامي أترك لكم، سلامي أنا أعطيكم، ليس كما يعطي العالم أعطيكم. لا تضطرب قلوبكم ولا تجزع. سمعتم أني قلت لكم أني أمضي ثم آتي إليكم. لو كنتم تحبونني لكنتم تفرحون، لأني أمضي إلى الآب، لأن أبي أعظم مني. وقد قلت لكم الآن قبل أن يكون، حتى متى كان تؤمنون. لست أكلمكم كلاما كثيرا بعد، لأن رئيس هذا العالم آتي وليس له في شيء. لكن لكي يعلم العالم أنني أحب أبي، وكما أوصاني أبي هكذا أفعل. قوموا ننطلق من ها هنا. أنا هو الكرمة الحقيقية وأبي الكرام. كل غصن فيها لا يأتي بثمر يقطعه، وكل ما يأتي بثمر ينقيه ليأتي بثمر أكثر. وأنتم من قبل أنقياء من أجل الكلام الذي كلمتكم به. اثبتوا في وأنا أيضا فيكم. And glory be to God forever, amen. To noshtamokum eristos, and pikiotonathos, and bimnamatho evgeakiaxotiamon nainan. Your Holy Spirit, O Lord, whom you sent forth upon your holy disciples and honored apostles in the third hour, do not take away from us, O good one, but renew him within us. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Do not cast me away from your presence, and do not take your Holy Spirit away from me. O Lord, who sent down your Holy Spirit upon your holy disciples and honored apostles in the third hour, do not take him away from us, O good one, but we ask you to renew him within us. O Lord Jesus Christ, Son of God, the Word, a right and life-giving spirit, a spirit of prophecy and chastity, a spirit of holiness, righteousness, and authority. O the Almighty One, for you are the light of our souls. O you gives light to every man that comes into the world. Have mercy on us. O Theotokos, you are the true vine who bore the cluster of life. We ask you, O full of grace, with the apostles, for the salvation of our souls. Blessed is the Lord our God, blessed is the Lord. Day by day he prepares our way, for he is God of our salvation. أيها الملك السماوي المعزي، روح الحق الحاضر في كل مكان والمالئ الكل، كنز الصالحات ومعطي الحياة، هلما تفضل وحل فينا وطهرنا من كل دنس أيها الصالح وخلص نفوسنا. كما كنت مع تلاميذك أيها المخلص وأعطيتهم السلام، هلما أيضا كن معنا وامنحنا سلامك، خلصنا ونجي نفوسنا. إذا ما وقفنا في هيكلك المقدس نحسب كالقيام في السماء. يا والدة الإله، أنت هي باب السماء، افتحي لنا باب الرحمة. قدوس الله، قدوس القوي، قدوس الحي الذي لا يموت، الذي يرضى أن نعذر ويرحمنا. قدوس الله، قدوس القوي، قدوس الحي الذي لا يموت، الذي صلب عنا ارحمنا. قدوس الله، قدوس القوي، قدوس الحي الذي لا يموت، الذي قام من الأموات وصعد للسماء ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس الآن كل أوان وإلى دهر الدور آمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا، أيها الثالوث القدوس ارحمنا، أيها الثالوث القدوس ارحمنا. يا رب اغفر لنا خطايانا، يا رب اغفر لنا آثامنا، يا رب اغفر لنا زلتنا، يا رب افتقد مرضى شعبك، اشفهم من أجل اسمك القدوس. آبانا وإخوتنا الذين رقدوا يا رب نيح نفوسهم، يا من هو بلا خطية يا رب ارحمنا، يا الذي بلا خطية يا رب أعنا واقبل طلباتنا إليك، لأن لك المجد والعز والتقديس المثلث. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب بارك آمين. اللهم اجعلنا مستحقين أن نقول بالشكر: أبانا الذي في السماوات، يتقدس اسمك، يأتي ملكوتك، تكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. أعطنا اليوم، اغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير. المسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد. السلام ولكن أسألك أنت القديسة الممتلئة مجدا العذراء كل حين، والدة الإله أم المسيح، اسعدي صلواتنا لابنك الحبيب ليغفر لنا خطايانا. السلام المسيح لأن العذراء، اسألي الرب عنا لا يصنع رحمة مع نفوسنا. أيتها العذراء مريم والدة الإله القديسة الشفيعة الأمينة لجنس البشرية، اشفعي فينا مع المسيح الذي ولدتيه لكي ننعم علينا بغفران خطايانا. السلام لك أيتها العذراء الملكة الحقيقية، السلام فخر جنسنا ولدت لنا عمانوئيل. نسألك اذكرينا يا الشفيع المؤتمن أمام ربنا يسوع المسيح ليغفر لنا خطايانا.
لوكساسي أوثيوس إيمون قدوس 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 رب الصباؤوت السماء والأرض مملوءتان من مجدك الأقدس وكرامتك من إنجيل معلمنا ماريو متى البشير والتلميذ الطاهر بركاته على جميعنا آمين. فلما أبصر الجموع صعد إلى الجبل، وعندما جلس تقدم إليه تلاميذه ففتح فاه وعلهم قائلا: طوبى المساكين بالروح لأن لهم ملكوت السماوات، طوبى الحزان الآن لأنهم يتعزون، طوبى الودعاء لأنهم يرثون الأرض، طوبى الجياع والعطاش إلى البر لأنهم يشبعون، طوبى الرحماء لأنهم يرحمون، طوبى لأنقياء القلب لأنهم يعينون الله، طوبى لصانعي السلام لأنهم يدعون أبناء الله، طوبى للمطرودين من أجل البر لأن لهم ملكوت السماوات، طوبى لكم إذا طردوكم وعايروكم وقالوا فيكم من أجلي كل شر كاذبين، افرحوا وتهللوا لأن أجركم عظيم في السماوات، وأنهم هكذا طردوا الأنبياء الذين كانوا قبلكم. أنتم ملح الأرض، فإذا فسد الملح فبماذا يملح؟ لا يصلح بعد لشيء إلا أن يطرح خارجا وتدوسه الناس. أنتم نور العالم، لا يمكن أن تخفي مدينة كائنة على جبل، ولا يقودون سراجا ويضعونه تحت المكيال، بل يضعونه على المنارة فيضيء لكل من في البيت. هكذا فليضيء نوركم قدام الناس لكي يروا أعمالكم الصالحة فيمجدوا أباكم الذي في السماوات. والمجد لله دائما أبديا آمين. تناشتم كوبارستوس بكيوتناثوس ببنوماين ثواب جيئك أكسوتي منينان يا رب يا من في اليوم السادس وفي الساعة السادسة سمرت على الصليب من أجل الخطية التي تجرأ عليها أبونا آدم في الفردوس. مزق صك خطايانا أيها المسيح لنا وخلصنا. أنا صرخت إلى الله والرب سمعني. اللهم استجب صلاتي ولا ترفض طلبتي. التفت إلي واسمعني عشية وباكر وقت زور كلامي أقول فأسمع صوتي يخلص نفسي بسلام. يا يسوع المسيح لنا الذي سمرت على الصليب في الساعة السادسة وقتلت الخطية بالخشبة وحيت الميت بموتك الذي والإنسان الذي خلقت بيديك الذي مات بالخطية. اقتل أوجعنا بآلامك الشافية المحيية وبالمسامير التي سمرت بها أنقذ عقولنا من طياشة الأعمال الهيولية والشهوات العالمية إلى تذكار أحكامك السمائية كرأفتي. كانين كأي كستوسيون أستونيون آمين. إذ ليس لنا دالة ولا حجة ولا معذرة من أجل كثرة خطايانا فنحن بك نتوسل إلى الذي ولد منك يا والدة الإله العذراء، لأن كثيرة هي شفاعتك مقتدرة ومقبولة عند مخلصنا. أيتها الأم الطاهرة لا ترفضي الخطاة من شفاعتك عند الذي ولدتي، لأنه رحيم وقادر على خلاصنا، لأنه تألم من أجلنا لكي ينقذنا. فلتدركنا رأفاتك سريعا لأننا قد افتقرنا جدا. أعنا يا الله مخلصنا من أجل مجد اسمك. يا رب نجينا واغفر لنا خطايانا من أجل اسمك القدوس. كانين كأي كستوسيون أستونيون آمين. You root salvation in the midst of all the earth, O Christ our God, as you stretch your holy hands on the cross. Therefore all nations cry out, saying, Glory to you, O Lord. We worship your unfading image, O good one, asking for the forgiveness of our sins, O Christ our God, for of your will you are pleased to be lifted up unto the cross to deliver those whom you created from the bondage of the enemy. We cry out unto you, we give thanks to you, for you have filled all with joy, O Savior, when you came to help the world. Lord, glory be to you. You are she who is full of grace, O Theotokos the Virgin. We praise you, for through the cross of your Son, Hades fell down and death was abolished. We were dead but were raised and became worthy of eternal life and gained the delight of the first paradise. Therefore we thankfully glorify the immortal Christ our God. نعظمك ونور الحقيقة ونمجدك العذراء القديسة والدة الإله، لأنك ولدت لنا مخلص العالم أتى وخلص نفوسنا. المجد لك يا سيدنا وملكنا المسيح، فخر الرسل إكليل الشهداء تهليل الصديقين ثبت الكنائس غفران الخطايا. نبشر الثالوث القدوس لاهوت واحد نسجد ونمجده. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب بارك امين. بالحقيقة نؤمن بإله واحد الله الآب خالق السماء والأرض، ما يرى وما لا يرى. نؤمن برب واحد يسوع المسيح ابن الله الوحيد المولود من الآب قبل كل دهور، نور من نور إلى حق من إلى حق، مولود غير مخلوق، مساوي مع الآب في الجوهر الذي به كان كل شيء. هذا الذي من أجلنا نحن البشر ومن أجل خلاصنا نزل من السماء وتجسد من روح القدس ومن امرأة عذراء تأنس وصلب عنا العهد بلاس البطي وتألم وقبر وقام من بين الأموات في اليوم الثالث كما في الكتب، وصعد إلى السماوات وجلس عن يمين أبيه
وأيضا يأتي في مجده ليدين الأحياء والأموات الذي ليس الممكن قضاء. نعم نؤمن بالروح القدس رب المحيي الباسم الآب نسجد له ونمجده مع الآب والابن الناطق بالأنبياء وبكنيسة واحدة مقدسة جامعة رسولية، ونعترف بمعمودية مغفرة الخطايا، قيامة الأموات وحياة الدهر الآتي. آمين. O the Lamb of God who takes away the sin of the world, hear us and have mercy on us and forgive us our sins. Amen. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Ya Rabbo Raham. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Rahamna Ya Allah. Kyrie eleison, Kyrie eleison, اسمعنا ورحمنا. Kyrie eleison, Kyrie eleison, يا رب ارحم. Kyrie eleison, Kyrie ارحمنا يا الله. Kyrie eleison, Kyrie eleison, اسمعنا وارحمنا. Kyrie eleison, Kyrie eleison, يا رب ارحم. Kyrie eleison, يا eleison, ارحمنا يا الله. Kyrie eleison, Kyrie eleison, اسمعنا وارحمنا. Kyrie eleison, Kyrie eleison, يا رب ارحم. Kyrie eleison, Kyrie eleison, ارحمنا يا الله. Kyrie eleison, Kyrie eleison, اسمعنا وارحمنا. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. قدوس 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 رب الصباح السماء والأرض مملوءة المجد والكرم. ارحمنا يا الله الآب رب كل أيها الثالوث القدوس، ارحمنا يا الرب إله قواتكم معنا، لأنه ليس لنا معين في شدائدنا وضيقتنا سواك. حل واغفر واصفح لنا يا الله عن سيئاتنا التي صنعناها بإرادتنا، التي فعلناها بعرفها والتي فعلناها بغير معرفة الخفية والظاهرة، واغفرها لنا من أجل اسمك القدوس الذي دعي عليه كرحمتك ولا خطايانا، واجعلنا مستحقين أن نقول بشكر. آمين. الذي في السماء كان في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الذي أعطنا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا المذنبين إليك، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد. آمين. Glory and honor and glory to the Holy Trinity, the Father, the Son, the Holy Spirit. Peace and edification to the one only Holy Catholic and Apostolic Church of God. Amen. Remember, O Lord, those who have brought unto these gifts, those on whose behalf they have been brought, and those by whom they have been brought. Give them all the heavenly reward. Lelo baby o etaib shoy se same yo mare zelilin ono femonem khit o shoy saken amen o shoy akesotin
Esneyo Khenefran Emep Shoysia Shirina bimna mathwa bonotino tefez marot in jevnot viobi pantokrator Fez marot in jepef monogenes in shiri sos baristos benchois Fez marot in jepim mathwa bim parakliton One is the Holy Father, one is the Holy Son, one is the Holy Spirit. Amen. Blessed be the Lord God forever. Amen. Praise the Lord, all you nations. Praise Him, all you people. For His mercy is confirmed upon us, and the truth of the Lord endures forever. Amen. Hallelujah. Pneumati keninke aike stoni onon amin Alleluia Nile flogison Bibros of Kestasite Irine pasi Let us give thanks to the beneficent and merciful God, the Father of our Lord God and Savior, Jesus Christ, for He has covered us, helped us, guarded us, accepted us unto Him, spared us, supported us, and has brought us to this hour. Let us also ask Him, the Lord our God, the Pantocrator, to guard us in all peace this holy day, and all the days of our life. Prosophicsasti O Master, Lord God, the Pantocrator, the Father of our Lord God and Savior, Jesus Christ, we thank you for every condition concerning every condition, for you have covered us, helped us, guarded us, accepted us unto you, spared us, supported us, and have brought us to this hour. Pray that God may have mercy and compassion on us, hear us, help us, and accept the supplications and prayers of His saints, for that which is good on our behalf at all times, and make us worthy to partake of the communion of His holy and blessed mysteries, for the remission of our sins. Lord have mercy. Therefore we ask and entreat your goodness, O lover of mankind, grant us to complete this holy day and all the days of our life in all peace with your fear, all envy, all temptation, all the work of Satan, the counsel of wicked men, and the rising up of enemies hidden and manifesting them away from us and from all your people, and from this table and from this holy place that is yours. But those things which are good and profitable do provide for us, for it is you who has given us the authority to tread all serpents and scorpions, and upon all the power of the enemy.
Oh, May your servants, ministers of this day, the hegumens, the priests, the deacons, the clergy, and all the people, and my weak self, be absorbed from the mouth of the all Holy Trinity, the Father, and the Son, and the Holy Spirit, and from the mouth of the one only Holy Catholic and Apostolic Church, and from the mouth of the 12 apostles, and from the mouth of the beholder of God, the evangelist, Saint Mark, the apostle and martyr, the patriarch, Saint Severus, our teacher, Dioscorus, Saint Athanasius, the apostolic, Saint Peter, the holy martyr and high priest, Saint John Chrysostom, Saint Cyril, Saint Basil, and Saint Gregory, and from the mouth of the 318 assembled at Nicaea, the 150 at Constantinople, and the 200 at Ephesus, and from the mouth of our honored Father, the high priest, Pope Ava Tawadros II, and from the mouth of my abject self. For blessed and full of glory is your holy name, O Father, and Son, and Holy Spirit, now and at all times, and to the ages of all ages. Amen. Tisamin keto nevma ati eso ta البولس فصل من رسالة معلمنا بولس الرسول الثانية إلى أهل كورنثوس، بركته علينا جميعا آمين. فإننا لسنا نكرز بأنفسنا بل بالمسيح يسوع ربنا، ونحن أيضا عبيد لكم من قبل يسوع، لأن الله الذي قال أن يشرق نور من ظلمة هو الذي أضاء في قلوبنا نور معرفة مجد الله بوجه يسوع المسيح. ولنا هذا الكنز في أوان خزفية لكي يكون فضل القوة لله لا منا، محزونين في كل شيء لكن غير متضايقين، مطرودين لكن غير ساقطين، مضطهدين لكن غير متروكين، مطروحين لكن غير هالكين، حاملين في أجسادنا كل حين إماتة يسوع لكي تظهر حياة يسوع أيضا في أجسادنا. لأننا نحن الأحياء نسلم في كل حين للموت من أجل يسوع،
لكي تظهر حياة يسوع أيضا في جسدنا الذي سيموت. فالموت إذن يعمل فينا، ولكن الحياة فيكم وفينا. هذا الروح الذي للإيمان حسب المكتوب: آمنت لذلك تكلمت. نحن أيضا نؤمن ولذلك نتكلم، عالمين أن الذي أقام الرب يسوع سيقيمنا نحن أيضا مع يسوع ويوقفنا معكم، لأن جميع الأشياء كانت من أجلكم، لكي تكثر النعمة ويزداد الشكر من الكثيرين لمجد الله. لذلك لا نمل، بل وإن كان إنساننا الخارج يفسد فالداخل يتجدد يوما فيوما، لأن خفة ضيقتنا الوقتية تنشئ لنا أكثر فأكثر ثقل مجد أبدي، ونحن غير ناظرين إلى ما يرى بل إلى ما لا يرى بل ما لا يرى، لأن الأشياء التي ترى هي وقتية، وأما التي لا ترى فأبدية. لأننا نعلم أنه إن نقض بيت مسكننا الأرضي فلنا في السماوات بناء من الله، بيت أبدي غير مصنوع بيد. لأننا في هذا نئن مشتاقين إلى أن نلبس مسكننا الذي من السماء، وإن لبسناه فلا نوجد عراه، فإننا نحن السكان في هذا المسكن نئن مثقلين، إذ لسنا نريد أن نخلعه بل أن نلبس فوقه، لكي يبتلع المائت من الحياة. ولكن الذي صنعنا لهذا عينه هو الله، الذي أعطانا أيضا عربون الروح. فإذ نحن واثقون كل حين وعالمون أننا ما دمنا هنا في الجسد فنحن غرباء عن الرب، لأننا بالإيمان نسلك لا بالعيان، فنثق ونسر بالأولى أن نخرج من الجسد ونمضي إلى الرب. من أجل هذا نحترس أيضا مقيمين كنا هنا في الجسد أو خارجين عنه، لنكون مرضيين عنده، لأنه لا بد أننا جميعا نظهر أمام منبر المسيح، لينال كل واحد كالأعمال التي عملها بالجسد، خيرا كانت أم شرا. فإذ نحن عالمون مخافة الرب نقنع الناس، وأما الله فقد صرنا له ظاهرين، وأرجو أن أكون ظاهرا في ضمائركم أيضا. نعمة الله الآب فلتحل على أرواحنا يا آبائي وأخوتي، آمين. ليكون فصل من رسالة معلمنا بطرس الرسول الأولى، بركاته على جميعنا، أمين. أيها العبيد كونوا خاضعين لأسيادكم بكل خوف، ليس فقط للصالحين المترفقين بل للأخر المعوجين أيضا، لأن هذه نعمة. إن كان أحد من أجل ضمير نحو الله يحتمل أحزانا وهو مظلوم، لأن ما هو الافتخار إذا كنتم تخطئون ويقمعونكم فتصبرون؟ لكن إذا صنعتم الخير وتألمتم وصبرتم فهذه هي نعمة من عند الله الذي دعاكم لهذا، لأن المسيح هو أيضا تألم عنا، تاركا لنا مثالا لكي نتبع خطواته، الذي لم يخطئ ولم يوجد في فمه غش، وكان يشتم ولا يشتم، وإذا تألم لم يغضب، وأعطى الحكم للحاكم العادل الذي رفع خطايانا على الخشبة بجسده، لكيما إذا متنا بالخطايا نحيا بالبر، والذي شفيتم بجراحاته، لأنكم كنتم كمثل خراف ضالة، ولكنكم رجعتم الآن إلى راعيكم وأسقف نفوسكم. كذلك أن النساء أيضا فليخضعن لرجالهن، حتى وإن كان البعض لا يقبلون الكلمة، يربحون بسيرة النساء بدون كلمة، ملاحظين سيرتكن الطاهرة بخوف. وعلى هذا فلا تكن الزينة الخارجية من ضفر الشعر والتحلي بالذهب ولبس الثياب هي زينتكن، بل الإنسان الخفي في القلب، في الروح الهادئ الوديع العديم الفساد، الذي هو قدام الله كثير الثمن، لأنه هكذا كانت قديما النساء القديسات المتوكلات أيضا على الله، يزين أنفسهن خاضعات لرجالهن، كما كانت سارة تطيع إبراهيم وتدعوه سيدي، الذي صرتن لها أولادا صانعات الخير وغير خائفات خوفا من أحد البتة. كذلك أنتم أيضا أيها الرجال كونوا ساكنين معهن، عالمين أن النساء آنية ضعيفة، معطيين إياهن كرامة، كالوارثات أيضا نعمة الحياة بأي نوع،
لكي لا تعاق صلواتكم. لا تحب العالم ولا الأشياء التي في العالم، لأن العالم يمضي وشهوته معه. أما من يعمل مشيئة الله فإنه يثبت إلى الأبد. آمين. Smoe clemente tiro entek met Christo se epshoit niaronem nemo Kezmarot Elisos Nembekiotena Vasos Nembi Ibnev Maiso Webjiak Soti Emun Arab İngilizce. الإبراكسيس فصل من أعمال آبائنا الرسل الأطهار المشمولين بنعمة الروح القدس بركتهم المقدسة فلتكن معنا آمين. وميليتس أرسل إلى أفسس واستدعى أحبار الكنيسة، فلما جاءوا إليه قال لهم: أنتم تعلمون من أول يوم أتيت إلى آسيا كيف كنت معكم كل هذا الزمان أخدم الرب بكل تواضع ودموع، والتجارب التي أتت علي بمكايد اليهود كيف لم أخفي شيئا من الفوائد إلا وأخبرتكم عنها وعلمتكم بها، شاهدا جهرا وفي كل بيت لليهود واليونانيين بالتوبة إلى الله والإيمان الذي بربنا يسوع المسيح. والآن ها أنا أذهب إلى أورشليم مأسورا بالروح، لا أعلم ماذا يصادفني هناك فيها، غير أن الروح القدس يشهد لي في كل مدينة قائلا: إن وثق وشدائد تنتظرك. ولكنني لست أحتسب لشيء ولا لنفسي مكرمة عندي حتى أتمم سعيه والخدمة التي أخذتها من الرب يسوع لأشهد ببشارة نعمة الله. والآن ها أنا أعلم أنكم لا ترون وجهي بعد، أنتم جميعا الذين مررت بينهم كارزا بملكوت الله. لذلك أشهدكم في نهار هذا اليوم أني بريء من دمكم جميعا، وذلك لأني لم أتأخر أن أخبركم بكل مشيئة الله. احترسوا إذن لأنفسكم ولجميع الرعية التي أقامكم الروح القدس فيها أساقفة، لترعوا كنيسة الرب التي اقتناها بدمه بذاته، لأني أعلم أنه من بعد ذهابي سيدخل بينكم ذئاب خاطفة لا تشفق على الرعية، ومنكم أنتم سيقوم رجال يتكلمون بأقوال ملتوية ليجتذبوا التلاميذ وراءهم. لذلك اسهروا إذن متذكرين أني 3 سنين لم أفتر نهارا وليلا عن أن أعلم بدموع كل واحد منكم. والآن أستودعكم للرب ولكلمة نعمته القادرة أن تثبتكم وتمنحكم ميراثا مع جميع المقدسين، فضة أو ذهب أو ثوب أحد لم أشتهي. أنتم تعلمون أن احتياجاتي واحتياجات الذين معي خدمتها هاتان اليدان في كل شيء. أريتكم أنه هكذا ينبغي أن نتعب ونعضد الضعفاء متذكرين كلمات الرب يسوع، لأنه قال: الغبطة في العطاء أكثر من الأخذ. ولما قال هذا جثى على ركبتيه مع جميعهم وصلى،
وكان بكاء عظيما من الجميع، ووقعوا على عنق بولس وقبلوه متوجعين، ولا سيما من أجل الكلمة التي قالها أنهم لن يروا وجهه أيضا، ثم شيعوه إلى السفينة. لم تزل كلمة الرب تنمو وتكثر وتعتز وتثبت في بيعة الله المقدسة. آمين. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, one God, amen. Today is the 7th day of the blessed month of Tut. May God begin it in goodness and renew it for us in peace and tranquility, while our sins and iniquities are forgiven through the tender mercies of our Lord. O my fathers and my brethren, amen. On this day of the year 456, the Blessed Father and the great champion of Orthodoxy, Saint Dioscorus, the 25th Pope of Alexandria, departed. This date, 451, is the date of the Council of Chalcedon. He departed like 5-6 years after it, after they exiled him outside Egypt, and he spent like 5-6 years and then he departed. But this date is the date of the Chalcedon Council. 451 is the date of the Council of Chalcedon. His departure took place on the island of Gagra after he had fought the good fight defending the Orthodox faith. When he was summoned to the Council of Chalcedon by the order of Emperor Marcian, he saw a great assembly of 630 bishops. Saint Dioscorus asked, in whom is the faith lacking that it was necessary to gather this great assembly? They told him, this assembly has been convened by the emperor's command. He quoted from Pope Cyril, who said the hypostatic union of the Word of God was the flesh is like the union of the soul with the body, and like the union of fire and iron. Even as they are of two different natures, by their union they became one. Likewise, our Lord Jesus Christ is one Messiah, one Lord, and one nature. None of those who were gathered at that assembly dared to contradict him. Among them were some who had attended the Council of Ephesus, which had been convened against Nestorius. By the way, Saint Dioscorus attended the Council of Ephesus 20 years before that as well. Some informed the Emperor Marcian. So it was a lot of politics at that time. And at the end, they couldn't find any wrong teachings in the teachings of Saint Dioscorus, but they excommunicated him and exiled him away from his throne in Alexandria because of two things. Number one, he didn't attend the last meeting. They invited him and he didn't attend. Some say that he was like in house arrest. He couldn't attend. Some say that he didn't attend because he was not happy with the council, and also because he excommunicated the letter of the Pope of Rome, because the letter of the Pope of Rome was not written well to affirm the unity of the divinity and the humanity of the Lord Jesus Christ.
We know the Lord Jesus Christ is one person of two natures, full divinity and full humanity. The letter of Pope of Rome, which is called Tom's Leo, or the Leo letter, he didn't affirm this unity. He affirmed that the Lord Jesus had full humanity and full divinity, but he didn't affirm the unity. So they took Saint Dioscorus to the island of Gagra. This is in the Black Sea, north of Asia Minor. Because he was its bishop was Nestorian, met him with contempt and disdain. However, God performed at the hands of Saint Dioscorus many great signs and wonders, so that all obeyed him, respected and revered him greatly, for God honored his chosen ones in every place. Saint Dioscorus told to Saint Macarius, his companion in exile, "You shall receive the crown of martyrdom in Alexandria." We have three Abba Macari, three Macariuses. The first, we call him Saint Macarius of Egypt, or Saint Macarius the Great. And the other one, Saint Macarius of Alexandria. They lived at the same age, at the same time, at that time, in the 4th century. This Macarius is Saint Macarius the bishop. He was a bishop of Etko, and he lived at the middle of the 5th century, and he attended the Council of Chalcedon. "You shall receive the crown of martyrdom in Alexandria." He sent him with one of the believing merchants to Alexandria, where he received the crown of martyrdom. Saint Dioscorus, have ended his good fight, departed from this vain life, and received the crown of eternal life. He departed on the island of Gagra, where his body was laid. May his blessings and prayers be with us all. Amen. So till now, even though this council caused the big division of the church at that time, in the middle of the 5th century, but till now, the other churches, the Chalcedonian churches, they can't accuse Saint Dioscorus with any heretic teachings. They can't. And they know that his teaching was pure Orthodox teachings. May his prayers be with us. Amen. On this day also Saint Agathon, Peter, John, Ammon, and Ammona, and their mother Rebecca were martyred. They were from Kemola of the district of Kos. Our Lord Jesus Christ appeared to them and informed them, this is Upper Egypt, and informed them of what would happen to them, and that they would receive the crown of martyrdom. In the city of Shobra, which is near Alexandria, you know Shobra in Coptic means farm, mazra'a. So you will find many Shobras in Egypt. Every place has Shobra. في شبرا في مصر وفي شبرا في جنب دمنهور، حي من أحياء دمنهور، في شبرا خيت وفي شبرا. كلمة شبرا يعني مزرعة، فتلاقي كل بلد جنبها مزرعة، الحتة دي اسمها شبرا. فيعني لما نسمع كلمة شبرا ممكن ما نبقاش عارفين فين بالظبط، لأن في كتير خالص في مصر. This was Shobra near Alexandria, farm near Alexandria. And that their bodies would be carried to the city of Nakraha in the province of El-Bihira. The saints rejoiced at this vision, and they rose up early and gave all their possessions to the poor. Agathon, their eldest brother, was a man of high position in the city and was loved by everyone. Rebecca, their mother, strengthened and encouraged them to endure the torture in the name of the Lord Jesus Christ. They came to the city of Kos and confessed their faith in Christ before Dionysius the governor.
he tortured them severely, starting with their mother, who bore the torture patiently and with joy. And then he tortured her 5 children. When he was weary of torturing them, he was advised to send them to Alexandria so that they might not lead our other people astray, for they were loved by everyone. Because of them, many confessed their belief in the Lord Jesus Christ and received the crown of martyrdom. When they brought the saints before Arminius, the governor of Alexandria, who was in a city called Shobra, and learned about their case, he tortured them very severely. He hacked their bodies, cast them in a boiler, squeezed them with wheels, then crucified them head down. From all these tortures, the Lord Jesus Christ raised them whole until the governor and all his people were ashamed. Finally, he ordered to have their heads cut off and to have their bodies drowned in the sea. They cut their heads off and placed their bodies in a boat to cast them in the sea. God sent forth his angel to a rich man from the city of Nakraha and commanded him to take the bodies of the saints, and the man was exceedingly glad. He came to where the bodies were, gave the soldiers much silver, and took the holy bodies. He led them in the church, and he heard a voice saying, This is the abode of the righteous. The bodies remained there till the end of the era of persecutions. They then revealed the bodies, and a big church was built for them. God made manifest from their relics many signs and wonders. Then they transferred the bodies to the city of Sombat, where there is now a church known as the Five and their mother is Sitt Rif'a. Sombat, on the river Nile has like 2 forks, like for Dimyat and for Rashid. It is on the Nile shore of Dimyat, and from the west side. The east side has Mid Damsis. You know Mid Damsis بتاعت ماري جرجس؟ في وشها من الناحية التانية صنباط. هم في وش بعض. والنيل في الوسط على فرع دمياط. وهناك الكنيسة بتاعت ست رفقة وفيها أجسادهم ست رفقة وأولادها ال5. Many visit this church every year to receive their blessings. May their prayers be for us all. Amen. On this day also the righteous Holy Father Abbas Severianus, Bishop of Jebela in Greece, departed. The name of his father was Valerianus. He studied the secular wisdom in the Athenians, then went to Caesarea to study at the hands of those who were there. He returned to Rome, where he studied the doctrines of the church and learned the Old and the New Testament in a few years. Later on, his parents departed and left him a great wealth. He wished to give it to Christ so that he might receive it back 100-fold. He built a hotel to house the strangers, the poor and the afflicted, and planted gardens and appointed guardians to have the proceeds distributed to the poor. His name was given to those placed a long time after his departure from this world. His uncle, who was the governor of that city, informed Emperor Honorius that Severianus had squandered all his money for the name of the Lord Jesus Christ. When Saint Severianus saw that everyone honored him, he worried about losing his labor. So he decided to escape from the vainglory of this world. The angel of the Lord appeared to him and commanded him to go to the city of Jebela, where he would become a father to many souls. He departed by night with his disciple Theodore
after having put on him the monastic scheme. God sent to him a light to guide him to his destination. There was a monastery headed by a holy abbot who learned in a vision about the coming of Saint Severianus. He went out, welcomed him, and told him about his vision. His fame reached that region, and a countless number of people came to him. Emperor Theodosius had, this is by the end of the 4th century. Emperor Theodosius had one of the monasteries renewed for him to live in as the angel had determined for him. He became the comforter for many souls. He continued to teach and instruct the monks until they became saints like angels. God performed many wonders at his hands. The daughter of the governor of Jebela had an evil spirit dwelling in her, and the spirit said to her father, "If you drive away Severianus from this place, I will get out of your daughter." When her father informed the saint about that, he wrote him a paper saying, "In the name of the Lord Jesus Christ, get out of her." When he returned to his daughter with this paper, straightway the devil screamed and left her. Once some magician agreed with some soldiers to break into his monastery. They were smitten with blindness, and they remained like this for 3 days until the saint prayed for them to be cured. Philatheus, the bishop of the city of Jebela, learned in a vision from God that Saint Severianus would succeed him on his chair, and he said this to his people. When Saint Severianus was ordained, he looked after his people in the best way. There was in that city a Jew called Sector who was proud of his knowledge. He came to the saint and debated with him until finally he was convinced of the correctness of Christianity and the faith in the Lord Jesus Christ. Many other magicians also believed. During his days, Egypt became as proud of its monks as Constantinople was of Saint Chrysostom. This by the end of the 4th century. When the Persians declared war against Honorius and Arcadius, these are the 2 kings, they sent to Saint Severianus asking for his prayers for the kingdom. He sent back to them saying, "If we belong to Christ and our kingdom belongs to Christ, we have no need for armors or spears or troops." And he reminded them of what the Lord had done with those previous kings who pleased him. When Empress Eudoxia was angry with Chrysostom, St. John Chrysostom, she brought St. Severianus among others for the trial of St. Chrysostom. He admonished her, saying, "John Chrysostom did nothing worthy of punishment," but she would not hearken to him. He wrote many discourses and sermons which still exist in the church books till now. He waxed old, reaching the age of 100 years. 10 days before his death, the angel of God appeared to him and informed him of the day of his departure from this world. He instructed his people and then departed in peace. His pure body was prepared as was met and was placed in the tomb. His departure was 2 years before that of St. John Chrysostom. St. John Chrysostom departed in 407, beginning of the 5th century. So the departure of the saint of today was 405. May his prayers be with us, and glory be to God forever. Amen. Agios oseos agios esheros agios asan toso ekbar seno gennetis eleisonime agios oseos agios sheros
agios asana tosos stavrotis demes eleisonime agios osios agios esheron Agios asanatos Anastasik ton nekron keenen Soniestos oranos eleisoni mezok sebetrike Ioke agionde Mati kenin ke ain kestosi onastoni onon amin Agiatrias eleisoni meshli leflogison Ibibros of Kesta City. Irene pasi Ketom nevmati O Master, Lord Jesus Christ, our God, who said to saintly honored disciples and holy apostles, many prophets and righteous men have desired to see the things which you see and have not seen them, and to hear the things which you hear and have not heard them. But as for you, blessed are your eyes for they see, and your ears for they hear. May we be worthy to hear and to act according to your holy gospels, through the prayers of your saints. Pray for the Holy Gospel. Lord have mercy. Remember also our Master, all those who asked us to remember them in our supplications and prayers which we offer up unto you, O Lord our God. Those who have already fallen asleep, repose them. Those who are sick, heal them. For you are the life of us all, the salvation of us all, the hope of us all, the healing of us all, and the resurrection of us rombini aronemni gominemni Tinemni carpus Stasiti mitavuvu siu akusumintu agiu os evangelium Asmarut in Jephieth Neoch and Evranim Imshois and Tenigom Kyrie logison ek tu kata you annena evangelio to anagnosma Stand in the fear of God and listen to the holy gospel. A reading from the gospel according to our teacher Saint John. May his blessings be with us all. Amen. From the Psalms of our father David, the prophet and the king, may his blessings be with us all. Amen. Let them exalt him also in the assembly of the people, and praise him in the company of the elders,
and makes their families like a flock. The righteous see it and rejoice. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Our Lord God and Savior, Jesus Christ, Son of the living God, to whom be glory forever. Amen. Most assuredly I say to you, he who does not enter the sheepfold by the door, but climbs up some other way, the same is a thief and a robber. But he who enters by the door is the shepherd of the sheep. To him the doorkeeper opens, and the sheep hear his voice, and he calls his own sheep by name and leads them out. And when he brings out his own sheep, he goes before them, and the sheep follow him, for they know his voice. Yet they will by no means follow a stranger, but will flee from him, for they do not know the voice of strangers. Jesus used this illustration, but they did not understand the things which he spoke to them. Then Jesus said to them, again, most assuredly I say to you, I am the door of the sheep. All whoever came before me are thieves and robbers, but the sheep did not hear them. I am the door. If anyone enters by me, he will be saved, and will go in and out and find pasture. The thief does not come except to steal, and to kill, and to destroy. I have come that they may have life, and that they may have it more abundantly. I am the good shepherd. The good shepherd gives his life for the sheep. But a hireling, he who is not the shepherd, one who does not own the sheep, sees the wolf coming and leaves the sheep and flees. And the wolf catches the sheep and scatters them. The hireling flees because he is a hireling and does not care about the sheep. I am the good shepherd, and I know my sheep, and am known by my own, as the Father knows me. Even so I know the Father, and I lay down my life for the sheep. And the other sheep I have, which are not of this fold, them also I must bring, and they will hear my voice. There will be one flock and one shepherd. And glory be to God forever. Alleluia, alleluia. Hallelujah is most the crown of the year. Through your goodness, O Lord, fire be brebina, nembe fiotena vaso, nembe bnevmaiso, yes genti, nem shaene. En Sofia Theopros Choven, Kyrie eleison, Cheno with me. بالحقيقة نؤمن بإله واحد الله الآب ضابط الكل خالق السماء والأرض ما يرى وما لا يرى. نؤمن برب واحد يسوع المسيح ابن الله الوحيد المولود من الآب قبل كل دهور، نور من نور إلى حق من إلى حق، مولود غير مخلوق، مساوم على أب الجوهر الذي به كان كل شيء. هذا الذي من أجلنا نحن البشر ومن أجل خلاصنا نزل من السماء وتجسد من الروح القدس ومريم العذراء وتأنس وصلب عنا على عهد بلاس بونتي وتألم وكبر وقام في اليوم الثالث كما في كتب وصعد إلى السماوات وجلس عن يمين أبيه، وأيضا يأتي في مجده ليدين الأحياء والأموات الذي ليس المقيم قضاء
نعم نؤمن بالروح القدس رب المحيي باسم الآب نسجد له ونمجده مع الآب والابن الناطق في الأنبياء وبكنيسة واحدة مقدسة جامعة رسولية ونعترف معمودية لمغفرة خطايا وننتظر قيامة الأموات وحياة الظاهر الآتي آمين. I have sinned, forgive me and pray for me. خاطي آبائي وإخوتي سامحوني وصلوا عني. Schlir flogison. Ebe brosaf kestasiti. السلام لجميعكم ولروحك أيضا. يا الله العظيم الأبدي الذي جبل الإنسان على غير فساد والموت الذي دخل إلى العالم بحسد إبليس هدمته بالظهور المحيي الذي لابنك الوحيد ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح وملأت الأرض من السلام التي من السماوات هذه التي أجناد الملائكة يمجدونك بها قائلين المجد لله في الأعالي وعلى الأرض السلام وفي الناس المسار. صلوا من أجل السلام الكامل والمحبة والقبلة الطاهرة الرسولية. يا رب ارحم. بمسرتك يا الله املأ قلوبنا من سلامك وطهرنا من كل دنس ومن كل غش ومن كل رياء ومن كل فعل خبيث ومن تذكر الشر الملبس الموت واجعلنا كلنا مستحقين يا سيدنا أن نقبل بعضنا بعضا بقبلة مقدسة كي ننال بغير وقوع في دينونة من موهبتك المحيية السمائية بالمسيح يسوع ربنا. قبلوا بعضكم بعضا بقبلة مقدسة. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. نعم يا رب الذي هو يسوع المسيح ابن الله اسمعنا وارحمنا. تقدموا على هذا الرسم قفوا برعدة وإلى الشرق انظروا ننصت بشفاعة والدة الإله قديسة مريم. يا رب نعم لنا بمغفرة خطايانا. نسجد لك أيها المسيح مع أبيك الصالح والروح القدس لأنك أتيت وخلصتنا. رحمة السلام ذبيحة التسبيح. الرب مع جميعكم ومع روحك أيضا. ارفعوا قلوبكم هي عند الرب. فلنسجد
مستحق وعادل مستحق وعادل لأنه حقا بالحقيقة مستحق وعادل. أيها الكائن السيد الرب الإله الحق الكائن قبل الدهور والمالك إلى الأبد الساكن في الأعالي والناظر إلى المتواضعات الذي خلق السماء والأرض والبحر وكل من فيها أبو ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح هذا الذي خلقت به كل شيء ما يرى وما لا يرى الجالس على كرسي مجده والمسجود له من جميع القوات المقدسة. أيها الجيلوس خافوا الذي يقف أمامه الملائكة ورؤساء الملائكة الرياسات والسلطات والكراسي والأرباب والقوة. وإلى الشرق انظروا أنت هو القيام حولك الشيروبيم الممتلئون أعينا والسرافيم ذو الستة الأجنحة يسبحونك على الدوام بغير سكوت قائلين الشروبيم يسجدون لك والسرافيم يمجدونك صارخين قائلين قدوس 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 رب السبعون السماء والأرض مملوءتان من مجدك Holy, holy indeed, O Lord our God, who formed us, created us, and placed us in the paradise of joy. When we disobeyed your commandment by the deception of the serpent, we fell from eternal life and were exiled from the paradise of joy. You have not abandoned us to the end, but have always visited us through your holy prophets. And in the last days you did manifest yourself to us, who are sitting in darkness and the shadow of death, through your only begotten Son, our Lord God and Savior, Jesus Christ, who of the Holy Spirit and of the Holy Virgin Mary was incarnate and became man and taught us the ways of salvation. He granted us the birth from on high through water and spirit. He made us unto himself an assembled people and sanctified us by your Holy Spirit. He loved his own who are in the world and gave himself up for our salvation unto death, which reigned over us, whereby we were bound and sold on account of all our sins. He descended into Hades through the cross. Amen. I believe. He rose from the dead on the third day. He ascended to heaven and sat at your right hand, O Father. He has appointed a day for recompense, on which he will appear to judge the world in righteousness
and give each one according to his deeds. According to your mercy, O Lord, and not according to our sins. He instituted for us this great mystery of godliness, for being determined to give himself up to death for the life of the world. We believe. He took bread into his holy hands, which are without spot or blemish, blessed and life-giving. We believe that this is true. Amen. He looked up towards heaven to you, O God, who are his Father and Master of everyone. And when he had given thanks, Amen. he blessed it, Amen. and he sanctified it. Amen. We believe, we confess, And we glorify. He broke it and gave it to his own holy disciples and saintly apostles, saying, Take, eat of it, all of you, for this is my body, which is broken for you and for many, to be given for the remission of sins. This do in remembrance of me. This is true. Amen. Likewise, also the cup after supper he mixed in it wine and water, and when he had given thanks, Amen. he blessed it, Amen. and he sanctified it. Amen. Again we believe, we confess, and we glorify. He tasted and gave it to his own holy disciples and saintly apostles, saying, Take, drink of it, all of you, for this is my blood of the new covenant, which is shed for you and for many, to be given for the remission of sins. This do in remembrance of me. This is also true. Amen. For every time you eat of this bread and drink of this cup, you proclaim my death, confess my resurrection, and remember me till I come. Amen, amen, amen. Your death, O Lord, we proclaim. Your holy resurrection and ascension into the heaven we confess. We praise you, we bless you, we thank you, O Lord, and we entreat you, O our God. And therefore, as
as we also commemorate his holy passion, his resurrection from the dead, and his ascension into the heaven, and his sitting at your right hand, O Father, and his second coming from the heavens, awesome and full of glory, we offer unto your gifts from what is yours, for everything concerning everything, and in everything. Worship God in fear and trembling. We praise you, we bless you, we serve you, and we worship you. Let us attend the Amen. All these gifts set forth, purify them, change them, manifest them for your sanctification, for your saints. And this bread he makes into his holy body. I believe, Amen. And this cup, also the precious blood of his new covenant. Again I believe, Amen. Given for the remission of sins and eternal life to those who partake of him. Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy. Make us all worthy, our Master, to partake of your holies unto the purification of our souls, our bodies, and our spirits, that we may become one body and one spirit, and may have and share and an inheritance with all the saints who have pleased you since the beginning. Remember, O Lord, the peace of your one only holy Catholic and Apostolic Church. Lord have mercy. هذه التي اقتنيت لك بالدم الكريم الذي لمسيحك، احفظها بسلام، وجميع الأساقفة الأرثوذكسيين الذين فيها، ولا نذكر يا رب أبانا الطوبى والمكرم رئيس الأساقفة بطريركنا البابا أنبا تواضروا يا رب ارحم. الذين يفصلون معه كلمة الحق بالاستقامة، أنعم بهم يا رب على كنيستك المقدسة، يرعون قطيعك بسلام. اذكر يا رب أبانا القمامسة والقسوس الأرثوذكسيين والشمامسة يا رب ارحم. وكل الخدام وكل الذين في البتولية وطهارة كل شعبك المؤمن. اذكر يا رب أن ترحمنا كلنا معا. ارحمنا يا الله الآب ضابط الكل. اذكر يا رب خلاص هذا الموضع المقدس الذي لك، وكل المواضع وكل ديارات آبائنا الأرثوذكسيين. يا رب ارحم. الساكنين فيها بإيمان الله، تفضل يا رب هوية السماء وثمرات الأرض ومياه الأنهار وزروع العشب ونبات الحقل في هذه السنة، باركها. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. أصعدها كمقدارها كنعمتك، فرح وجه الأرض ليروح حرثها تكثر أثمار وعدها للزرع والحصاد. دبر حياتنا كما يليق، بارك إكليل السنة بصلاحك من أجل فقراء شعبك، من أجل الأرملة واليتيم والغريب والضيف، ومن أجلنا كلنا نحن الذين نرجوك ونطلب اسمك القدوس، لأن عيون الكل تترجاك، لأنك أنت الذي
تعطيهم طعامهم في حين حسن. اصنع معنا حسب صلاحك يا معطيا طعاما لكل ذي جسد. املأ قلوبنا فرحا ونعيما كي نحن أيضا إذ يكون لدينا الكفاية في كل شيء كل حين نزداد في كل عمل صالح. يا رب ارحم. اذكر يا رب الذين قدموا لك هذه القرابين والذين قدمت عنهم والذين قدمت بواسطتهم. أعطهم كلهم الأجر السمائي. صلوا من أجل هذه القرابين المقدسة الكريمة وتقدماتنا والذين قدموها. يا رب ارحم. لنا ذا رب هو أمر ابنك الوحيد أن نشترك في تذكار قديسيك. تفضل يا رب أن تذكر جميع القديسين الذين أرضوك منذ البدء، آباءنا الأطهار وسائر الآباء والأنبياء والرسل والمبشرين والإنجيليين والشهداء والمعترفين وكل أرواح الصديقين الذين كملوا في الإيمان، وبالأكثر القديسة المملوءة مجدا العذراء كل حين والدة الإله القديسة الطاهرة مريم التي ولدت الله الكلمة بالحقيقة. قديس يوحنا السابق وشهيد القديس استيفانوس رئيس شمامسة وأول الشهداء وناظر الإله الإنجيلي مرقس الرسول الطاهر والشاهد والبطريرك قديس أويروس معلمنا ديوسقورس وقديس أثناسيوس الرسولي والقديس بطرس خاتم الشهداء ورئيس الكهنة قديس يوحنا ذابيل الفم وقديس ثيودوسوس وقديس ثيوفيلوس وقديس ديمتريوس قديس كيرلس وقديس باسيليوس والقديس غريغوريوس الناطق بالإلهيات قديس غريغوريوس الصانع العجائب والقديس غريغوريوس الأرماني 318 مجتمعين بنيقيا وال150 بمدينة القسطنطينية وال200 بأفسس. وأبانا الصديق العظيم الأنبا أنطونيوس والبار الأنبا بولا والثلاثة مقرات القديسين وجميع أولادهم لباس الصليب أبانا أنبا حنس القمص وأبانا أنبا بيشوي البار الرجل الكامل حبيب مخلصنا الصالح وكل مصاف قديسيك هؤلاء الذين بسؤالاتهم وطلباتهم ارحمنا كلنا معا وانقذنا من أجل اسمك القدوس الذي دعي علينا. القارئون فليقولوا أسباب بين البطريق القديسين الذين رقدوا الرب ينيح نفوسهم أجمعين ويغفر لنا خطايانا. ريبو اسمو اسو ابشو بيني من امين زوكسسي كيريا كيريا لايسون كيريا لا ايسون كيريا افلو جيسون كيريا نبض صون امين. أولئك يا رب الذين أخذت نفوسهم نيحهم في فردوس النعيم في كرة الأحياء إلى الأبد في أورشليم السمائية في ذلك الموضع ونحن أيضا الغرباء في هذا المكان احفظنا في إيمانك وانعم لنا بسلامك إلى التمام. كما
كان هكذا يكون من جيل إلى جيل وإلى دار الدهور آمين. واهدنا إلى ملكوتك لكي وبهذا كما أيضا في كل شيء يتمجد ويتبارك ويرتفع اسمك العظيم القدوس في كل شيء كريم ومبارك مع يسوع المسيح ابنك الحبيب والروح القدس. السلام لجميعكم ولروحك أيضا. Again, let us give thanks to God the Pantocrator, the Father of our Lord God and Savior, Jesus Christ, for he has made us worthy now to stand in this holy place, to lift up our hands and to serve his holy name. Let us also ask him to make us worthy of the communion and partaking of his divine and immortal mystery. Amen. The holy body. We worship your holy body and the precious blood and your precious blood of his Christ the Pantocrator and the Lord our God. Amin, amin. Pray. Lord, have mercy. Peace be with you all. And with your spirit. O Master, Lord our God, the great, the eternal, wondrous in glory, keeping his covenant and his mercy to those who loved him with all their heart, who has given to us redemption from sin through his only begotten Son, Jesus Christ our Lord, the life of everyone. Kyrie eleison, Lord, have mercy. The help of those who flee to him, the hope of those who cry out to him, before whom stand thousands of thousands and 10,000 times 10,000 holy angels and archangels, the cherubim and the seraphim and all the innumerable hosts of the heavenly powers. O God, who have sanctified these gifts which are set forth through the coming down upon them of your Holy Spirit, you have purified them. Purify us also, our Master, from our sins, the hidden and manifest, in every thought which is not pleasing to your goodness, O God, the lover of mankind. May it be far from us. Kyrie eleison, Lord, have mercy. Purify our souls, our bodies, our spirits, our hearts, our eyes, our understanding, our thoughts, and our consciences, so that with a pure heart and enlightened soul, an unashamed face,
a faith unfeigned, a perfect love, and a firm hope, we may dare with boldness without fear to pray to you, O God, the Holy Father, who are in the heavens, and say, Our Father. Our Father, art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. In Christ Jesus our Lord. For thine is the kingdom, the power, the glory forever. Amen. Hem Christos Iisus ben choice. Taskifa la semon to Kyrio eklinati. En opion so Kyrie. Seho metavovo. Amen. Irene pasi. Keto pneumatiso. I will give you the keys of the kingdom. Whatever you bind on earth shall be bound in heaven. Whatever you loose on earth shall be loosed in heaven. Therefore, O Lord, let your servants, my fathers, my brethren, mine weakness be absolved by my mouth through your Holy Spirit, O good one, lover of mankind. O God, who takes away the sin of the world, hasten to accept the repentance. For light of understanding, forgiveness of sin, for you are compassionate and merciful God. You are patient, your mercy is great and true. If we have sinned against you, either by word or by deed, pardon and forgive us, good one, lover of mankind. Remember, O Lord, my own weakness, forgive my many sins, where transgression is abounded. Let your grace be multiplied in abundance because of my own sins. The abomination of my heart, deprive not your people of the grace of your Holy Spirit. O God, absolve us. Absolve all your people from every sin, from every curse, from every denial, from every false oath, from every encounter with the heretics and the evil. Our Master, grant us reason and power and others, flee from any. Grant us to do what is pleasing to you at all times. Inscribe our names with the quiet of your saints in the kingdom of the heavens. Through whom the glory, the honor, the meaning, the worship. Spirit, life givers, one. You not all times. Remember, O Lord, the peace of your one holy Catholic Apostolic Church, which exists from one end of the world to the other. Remember, O Lord, our High Priest, Pope Alva Tawadros II. In peace. Remember, O Lord, my Remember, O Lord, our assemblies, bless them. Save the mean with your spirit. In the fear of God, let us attain. Amen. Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy. The holy gifts are for the holy people. Blessed be the Lord Jesus Christ, the Son of God. The sanctification is by the Holy Spirit. Amen. One is the Holy Father, one is the Holy Son, one is the Holy Spirit. Amen. Irene pasi. Tegetom pneumatiso. Somayon, keimetimion erithinon, Iso Christo toioto Theo, Imon. Amen. Amen. Agnion Timion Soma Keimalithinon Iso Christo toioto Theo, Imon. Amen. Amen. Soman MPS no fente Emmanuel penoti fai pechen omith me. Amen. Amen. Tenahti. Amen. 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 I believe and confess the last breath that this is life-giving flesh, that your only begotten Son, our Lord God and Savior Jesus Christ, took from Our Lady, the Lady of us all, the Holy Theotokos, Saint Mary. He made it one with his divinity, without mingling, without confusion, and without alteration. He confessed good confession before Pontius Pilate. He gave it up for us upon the holy wood of the cross of his own will for us all. Truly I believe that his divinity parted not from his humanity for a single moment, nor a twinkling of an eye, given for us for salvation, remission of sins, and eternal life to those who partake of him. I believe
I believe, I believe that this is true. Amen. Amen, amen, amen. Tenati, tenati, tenati. Jisai techinom esmi, amen. Pray for us and for all Christians who say to us concerning them. Remember us in the house of the Lord. The peace and love of Jesus Christ be with you. Sing hallelujah. صلوا من أجل التناول باستحقاق من هذه الأسرار المقدسة الطاهرة السمائية يا رب ساسي كريا زوكسا آسي الليلويا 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 ريك إكليل هذه السنة بصلاحك يا رب سبح الله في جميع قدسي هللويا هللويا بارك إكليل هذه السنة بصلاحك يا رب سبحوا الله في جلال قوته هللويا هللويا بارك إكليل هذه السنة بصلاحك يا رب سبحوا على مقدرته هللويا هللويا بارك إكليل هذه السنة مبارك الآتي باسم الرب مبارك الآتي باسم الرب بارك إكليل هذه السنة بصلاحك يا رب سبحوا ككثرة عظمته هللويا هللويا بارك إكليل هذه السنة بصلاحك يا رب سبحوه بصوت البوق هللويا هللويا بارك إكليل هذه بصلاحك يا رب سبحوه بمزمار وقصار هللويا هللويا بارك
هذه السنة بصلاحك يا رب سبحوه بدفوف وصفوه فهللويا هللويا بارك إكليل هذه السنة بصلاحك يا رب سبحوه بأوتار وأرغون هللويا هللويا بارك إكليل هذه السنة بصلاحك يا رب سبحوه بصنوج حسنات الصوت هللويا هللويا بارك إكليل هذه السنة بصلاحك يا رب سبحوه بصنوج التهليل هللويا هللويا بارك إكليل هذه السنة بصلاحك يا رب كل نسمة فلتسبح اسم الرب إلهنا هللويا بارك إكليل هذه السنة بصلاحك يا رب هللويا هللويا زوك سبت تريك كي أجيو ابن بماتي هللويا باب كريستوس هللويا هللويا بيوفى بالنوتي به هللويا اسمه بكلو من تاتي ربي تنتك مت كريستوس بشوي هللويا هللويا يوفى بالنوتي به هللويا إيسوس بكريستوس بشير مفنوتي صوتم جفز مروت جفيوت نم بشيرينم بابن بما إسواب لحن السنة جديدة كفولتن أشتموس كنيستي أرجو لك ابن مات الليلة إلهي واطلع وانظر إلى السماء فعل الكرات بالقدس
ليحفظ الرب لك عهدا على الدوام وليملأ الإله أبراجك بالسلام عليا إلهي واطلع وانظر من السماء تعهد الكرم بالحزب وبالنماء أطلب رحالك لك في قصرك الرحيم دوما لأجل إخوتي والأهل والصحبي عود يا إلهي واطلع وانظر من السماء تعهد الكرم بالخزي وبالنماء من أجل بيت الله أطلب لك الخير ملتمسا فوزا لك من مصدر القوات عود يا إلهي واطلع وانظر من السماء تعهد الكرمات بالخصب وبالنماء. Bowing down to dwell in them, O Lord, walk among them, aid them in every good deed, awaken their heart to every vile earthly thought, grant them to live and to think of that which pertains to the living and to understand the things that are yours through your only begotten Son, our Lord God and Savior Jesus Christ, to whom we and all your people cry out, saying, have mercy on us, O God, our Savior. فلنسبح مع ملاك قليل المجد. Have mercy on us, O God, our Savior. أنا فرعون مبيون مبشيري نبم روت جيب نوتي. Esmar root and Jip the month 11 parfait. Glory and honor and glory to the all Holy Trinity, Father, Son, and the Holy Spirit, now and forever, and to the age of all ages. Amen. O angel of the sacrifice, flying up to the highest with this hymn, remember us before the Lord, that he may forgive us our sins. Let us praise with the angels, saying, glory to God in the highest, peace on earth and goodwill towards men. Amen. Alleluia, zoksebat Keio ke angium pneumati kenin kei kestos eonas onionon mintenoshe volengo emogeo ben shoin sisos ve Sismonon tirom bihi tentek met Christos epshois ni aron emni momin emni siti nemni karmos sotimon onainan Kyrie eleison Kyrie flogison emin esmoero stimetania coni evon combi esmo بخريستوس بن نوتي
O King of peace, grant us your peace, establish for us your peace, and forgive us our sins. For thine is the power, the glory, the blessing, the majesty forever. Amen. Make us worthy to pray thankfully. Our Father, who art in hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Yes. Give us today our daily bread. Forgive us our trespasses, as forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. Jesus Christ, our Lord, for thine the kingdom, the power, the glory forever. Amen. The love of God the Father, the grace of his only begotten Son, our Lord God and Savior Jesus Christ, the communion and gift of the Holy Spirit be with you. Go in peace, and may the peace of the Lord be with you. And with your spirit. Shalom. هننزل ناكل لقمة تحت وبعد كده نطلع ناخد درس الإنجيل. هنكمل رسالة روميا الإصحاح 8 الساعة 1 إن شاء الله.
ثانية. Yes, or Monday. Yes, sir.
بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. نكمل مع بعض دراستنا في رسالة معلمنا بولس الرسول إلى أهل روميا، ابتداء من الإصحاح 8 من عدد 12. احنا الحقيقة الإصحاح 8 ده من أجمل الإصحاحات، هو إصحاح طويل شوية لكن بيتكلم فيه على ثمار عمل المسيح في حياتنا لما افتدانا وقتل الموت وعطانا حياة فيه وسكن فينا روحه. ايه النعمة بقى اللي احنا عايشين فيها دلوقتي؟ المعمودية بيها خدنا حياة في المسيح، وخدنا تجديد للطبيعة، وخدنا قيامة من الأموات، وخدنا عملنا عهد مع المسيح، وخدنا الميلاد الثاني، دخلنا العضوية جسد المسيح، بقينا أعضاء فيه، وهو دان الخطية وداس الموت بالموت وعطانا ان احنا نحيا في حياة جديدة. لكن المعمودية مش هي النهاية، لازم نسلك كما يحق لهذه الدعوة. بين أعضاء في الملكوت يبقى لازم نسلك سلوك حسب نبقى أبناء الملكوت، يبقى سلوكنا هيعبر عن إيماننا ده وعن المعمودية بتاعتنا وعن الحياة الجديدة. لازم نثمر ثمر للحياة الجديدة. ففي الإصحاح 8 بيتكلم على إزاي نعيش حسب الروح، ما نعيش حسب الجسد. نعيش حسب آدم الجديد اللي خدنا منه ميراث الحياة، وليس حسب آدم القديم اللي خدنا منه ميراث الفساد والموت. نعيش على مستوى آدم الثاني مش على مستوى آدم الأول. عشان كده في بداية الإصحاح بيقول مفيش دينونة على اللي هم في المسيح يسوع السالكين ليس حسب الجسد، حسب آدم القديم، حسب آدم الأول، حسب الفساد بتاعه، ولكن حسب حسب الروح. فالمسيح سكن فينا بروحه المحيي، وعلشان يبررنا وعلشان يقدسنا وعلشان يدينا حياة من الموت، ولكن يظل الاختيار لنا طول حياتنا. يا إما هنعيش بحسب الجسد يا إما نعيش بحسب الروح، ونميت أعمال الجسد. دي اللي قالها في الإصحاح في الإصحاح ده لما قال هيكمل قال إن احنا مديونين إن احنا نعيش ليس حسب الجسد بل حسب الروح، لأن اهتمام الجسد هو موت لكن اهتمام الروح هو حياة وسلام. أنا براجع كده علشان هنكمل في نفس السياق الجزء اللي احنا هناخده النهارده. بصوا بقى في الإصحاح في العدد 11 بيقول: إن كان روح الذي أقام يسوع من الأموات ساكنا فيكم فالذي أقام المسيح من الأموات سيحيي أجسادكم المائتة أيضا بروحه الساكن فيكم. واضح؟ نكمل. بيقول: فإذن أيها الإخوة نحن مديونون ليس للجسد لنعيش حسب الجسد، لأنكم إن عشتم حسب الجسد فستموتون. تموتون مع أنكم اتولدتوا من جديد ومتوا وقمتوا مع المسيح. ممكن جدا لو انتوا هتعيشوا تاني حسب الجسد ستموتون، ولكن إن كنتم بالروح تميتون أعمال الجسد فستحيون. إن كنتم تعيشون حسب الجسد يعني حسب آدم الأول، اختياركم بعد المعمودية أن كنتوا تعيشوا حسب الإنسان العتيق، هتموتوا، النهاية موت. ولكن إن كنتم بالروح تميتون بمعونة الروح القدس اللي سكن فيكم، بالروح تميتون أعمال الجسد، والمقصود ثمار الطبيعة القديمة. أعمال الجسد اللي هي شهوات الجسد، الأهواء الرديئة، الأمور الجسدية اللي احنا أخذناها من آدم اللي هي الطبيعة الفاسدة. إن كنتم بالروح تميتون أعمال الجسد فستحيون، لأن كل الذين ينقادون بروح الله فأولئك هم أبناء الله. دي علامة أولاد ربنا، أنهم عايشين حسب الروح مش حسب الجسد، منقادين بالروح وليسوا منقادين بشهوات الجسد. طبعا احنا بنشوف في العالم حوالينا ناس منقادة بالجسد، يشتهي
إنه يمتلك، بيشتهي شهوات رديئة وبيطمع وبيشتهي كرامة في العالم. شهوات الجسد كتيرة، وتلاقي ناس منقادة بالدوافع الشهوانية الجسدية الفاسدة دي، فبيدور ينتقم لنفسه، وبيدور إنه هو يطمع ويغتصب حاجة مش بتاعته وياخدها لنفسه. كل ده حياة حسب الجسد وحسب شهوات الجسد. ده كده مش منقاد بالروح، منقاد بغرائزه، منقاد بأهوائه، منقاد بكبريائه، منقاد بدوافع جسدية مش بدوافع روحية. احنا دايما ولاد ربنا بينقادوا بالروح. الروح هو اللي بيقودهم دايما لما هو للسلام، دايما لما هو للبنيان، دايما لما هو للمحبة ولتدعيم المحبة، دايما لوحدانية القلب التي للمحبة. دي علامات الانقياد لروح الله. هو ده الانقياد لروح الله. إن كنتم تعيشون حسب الجسد فإيه؟ ستموتون. نقول تاني: ولكن إن كنتم بالروح تميتون أعمال الجسد فستحيون. يبقى لازم عشان نحيا لازم نميت أعمال الجسد. الروح القدس يساعدنا، يبقى زي النار اللي بتحرق الشوائب وتحرق الأهواء الوحشة. بالروح تميتون أعمال الجسد فستحيون. لأن كل الذين ينقادون بروح الله فأولئك هم أبناء الله. عايز بس أحاول أقف شوية عند كلمة نحن مديونون في عدد 12. نحن مديونون. إحنا مدينين لمين؟ ليسوع، لحبه اللي بذل نفسه، اللي اشترانا ودفع حياته من أجلنا، اللي اشترانا بدمه. اشتريتم بثمن. نحن مديونون ليسوع، مدينين للمسيح، مدينين لروحه اللي سكن فينا وبيطهرنا وبيقدسنا وبيقودنا. احنا مدينين ليه، مش مدينين للجسد. احنا مديونون للمسيح لنعيش حسب الروح، حسب روح المسيح. مدينين ليه بكل حاجة، نعيش سفراء ليه، نعيش نخدمه ونمجد اسمه، مش نعيش لحسابنا. احنا مديونين ليه. احنا مش مديونين للجسد. الجسد ما جاب لناش حاجة كويسة. آدم ورثنا ايه؟ الموت، مش كده؟ ورثنا الفساد والأهواء ومشاغبات الجسد، ورثنا أمراض الخطية، مش كده؟ لكن احنا مش مديونين لده. احنا مديونين للمسيح اللي أنقذنا، اللي حررنا، اللي غفر لنا خطايانا، اللي طهرنا، اللي ثبتنا فيه وعطانا الحياة. عطانا الحياة من خلاله، وعطانا البنوة لله من خلال ان احنا بقينا أعضاء في جسد وبقينا أبناء لله الآب بالتبني. هنا بقينا مديونين عشان نعيش حسب المسيح، نعيش حسب الروح. واضح؟ نعيش حسب إرادة الله وليس بحسب أهواء الجسد. واضح؟ لأن كل الذين ينقادون بروح الله فأولئك هم أبناء الله. علامة أولاد ربنا إن هم بيقدروا قوي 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 سكن الروح فيهم. هو ده أغلى عطية. يحترموا قيادة الروح، مش يمشوا بمزاجهم. الروح يقول لهم يمين يقولوا له شمال، يقول لهم ما ينفعش ان احنا ندين الاخر، يقولوا لا بس احنا عايزين نعمل كذا، ويشوفوا مبررات حسب اهوائهم، عشان كرامتهم الشخصيه عايزين ينتقموا، علشان مصالح مفيش مانع يكذبوا. ايه ده الناس كده مش منقاده بالروح، مش محترمه وجود الروح القدس جواها. دول كده بيحزنوا الروح. ايوه، دول كده بيقاوموا روح الله. ايوه، يبقى مش عايشين بالروح. دول كده بيطفوا روح الله جواهم. ايوه، بعد فتره صوته اللي كان واضح جواهم مش هيبقوا سامعينه. هم منقادين بحاجات تانية، عندهم صراعات من اجل كرامه، من اجل انه يكسب حاجات معينه، مكاسب كلها ارضيه لامجاد ارضيه وليس لمجد المسيح. اللي بينقادوا بروح المسيح هم ناس احترموا
قيادة الروح القدس في حياتهم، ودايما بيسمعوا له، ودايما كل أعمالهم لتمجيد الله، ودايما ينصتوا لإرشاد روح الله ويطيعوا كلام الله. هم دول ولاد ربنا، دي علامة ولاد ربنا. يا رب دايما تكون واضحة فينا كلنا. نحن منقادين بالروح، منقادين بالروح، روح المحبة والفرح والسلام وطول الأناة واللطف والصلاح والوداعة والإيمان والتعفف. إيه ده؟ دي ثمار الروح للي بينقادوا بالروح تظهر في حياتهم. الروح القدس بيدعونا لكل الحاجات الحلوة دي. لو غابت عننا وبقى مالينا الغضب ومالينا شهوات ومالينا كبرياء وبحث عن الكرامة، يبقى احنا مش في الروح، احنا كده عايشين حسب الإنسان العتيق. الذين ينقادون بروح الله أولئك هم أبناء الله. إذ لم تأخذوا روح العبودية أيضا للخوف، بل أخذتم روح التبني. روح القدس ده خلاكوا بقيتوا أبناء، مش مجرد عبيد خايفين من سيدهم. عارفين اللي بيقول من يفعل مثقال ذرة شرا يرى ومن يفعل مثقال ذرة خيرا يرى. يروح خايف يغلط في حاجة يقع عليه غضب الله يموت شرا يرى. احنا ما عندناش الروح دي، ما عندناش روح الخوف ولا روح العبودية. احنا بقينا أولاد بنترمي في حضن بابانا. طب لو وسخنا نفسنا نروح له تايبين وهو يغسلنا ويطهرنا. أب، بقينا أولاده، بقينا حتة منه، خلاص بقينا أهل بيت الله. لم نأخذ روح العبودية للخوف. العبد دايما خايف، سيده لو موته ملوش قيمة. أصل العبد ده ملوش دية، من حق السيد انه يموته، يخلص منه يموته، ما تفرقش، ويجيب غيره، ينزل السوق يشتري، يدفع 30 من الفضة يعني ولا حاجة. لا، احنا ما خدناش الروح دي. احنا لستم بعد عبيد بل أبناء وورثة. ده مستوى تاني. فبعد المعمودية احنا بقينا أبناء الله مسكن للروح القدس. ولم نأخذ روح العبودية للخوف، يعني المؤدي إلى الخوف، روح العبودية ده، بل أخذنا روح التبني الذي به نصرخ يا آبا. الآب يا بابا، بالنادي ربنا يا بابا يا اللي في السماء. ياه، زمان قبل الرسالة دي بسنين السيد المسيح علم تلاميذه، قال لهم لما تيجوا تصلوا تقولوا يا أبانا يا بابا يا اللي في السماء. احنا العبيد نقول يا بابا. ايوه، مستوى تاني انتوا هتتنقلوا ليه. انتوا هتبقوا حته مني، اثبتوا فيا وانا فيكم، زي الاغصان في الكرمه، تشربوا مني، تشبعوا من روحي. ولما تثبتوا فيا انا الابن الوحيد، تبقوا انتوا ابناء بالتبني، وتنادوا الاب وتقولوا له يا ابانا. أخذنا روح التبني الذي به نصرخ يا آبا. الآب يا آبا. آبا يعني بابا، داد، بابا. يا آبا الآب، يعني وإحنا بنكلم الآب نقول له يا بابا، يا أبانا الذي في السماوات، يا آبا الآب. فالروح القدس هو اللي بيحرك قلبنا للصلاة ويحرك قلبنا لمنادات اسم الآب. إذ لم تأخذوا روح العبودية أيضا للخوف، بل أخذتم روح التبني الذي بنصرخ يا أبا الآب. الروح نفسه أيضا يشهد لأرواحنا أننا أولاد الله. الروح القدس يشتغل جوه أرواحنا ويشهد لينا أننا بقينا أبناء الله. أول مرة الآب يقول علينا أنتوا أولادي كان إمتى؟ وإحنا في المعمودية، صح كده؟ في الرسالة الجميلة بتاعت القديس يوحنا، الرسالة الأولى الإصحاح 5، يقول كل واحد، أقرأها لكم،
كل واحد عنده هذه الشهادة في نفسه. ايه الشهادة دي؟ يعني ايه؟ يعني كل واحد اتعمد لازم يكون فاكر كويس قوي انه اتقال له من الآب هذا هو ابني الحبيب الذي به ايه؟ سررت. شوفوا بيقول ايه الإصحاح. دي في التجلي له اسمع. لكن في المعمودية بيقول ايه؟ بيقول هذا هو الذي أتى بماء ودم، يسوع المسيح، غسلنا وطهرنا بالماء والدم. الدم ده خدنا قوته وفعاليته في المية بتاعت المعمودية. لا بالماء فقط بل بالماء والدم، والروح هو الذي يشهد، لأن الروح هو الحق. هنا الروح هو الذي يشهد، يعني هو اللي بيشهد لينا وبيقول لنا انتوا بقيتوا أبناء. بصوا الآية دي يوحنا الأولى 5:6. الروح هو الذي يشهد، نفس الآية اللي بيقولها القديس بولس الرسول هنا في روميا 8:16. الروح نفسه أيضا يشهد لأرواحنا أننا أولاد الله. نكمل في يوحنا. الذين يشهدون في السماء هم ثلاثة، الآب والكلمة والروح القدس، والثلاثة هم واحد. والذين يشهدون في الأرض هم ثلاثة، الروح والماء والدم، والثلاثة هم في الواحد. إن كنا نقبل شهادة الناس. مين الناس؟ الناس اللي حاضرين المعمودية، اللي شايفيني وأنا بجحد الشيطان وبعلن إيماني بالثالوث القدوس قبل المعمودية، وشهدوا أن أنا نزلت ومت وقمت مع المسيح، نزلت الجرن المعمودية وقمت، واعترفت الاعتراف الحسن بإيماني. فالقديس بولس الرسول حتى بيقول لتيموثاوس، أنا بربط لكم الآيات ببعض، بيقول له أنت اعترفت الاعتراف الحسن أمام شهود كثيرين. مين دول؟ اللي كانوا حاضرين إيه؟ معموديته. اعترفت الاعتراف الحسن أمام شهود كثيرين. فإن كنا نقبل شهادة الناس فشهادة الله أعظم. إيه هي شهادة الله؟ تعالوا نشوف يقصد بها إيه. لأن هذه هي شهادة الله التي قد شهد بها عن ابنه. إيه هي الشهادة اللي شهد بها عن ابنه؟ هذا هو ابني الحبيب الذي به سررت. يبقى معنى الكلام ده إن في المعمودية لما ننزل لجرن المعمودية ونموت وندفن ونقوم مع المسيح وننضم لعضوية جسد المسيح، يتقال لنا هذا هو ابني الحبيب الذي به سرر. يبقى ربنا فرحان بينا، دخلنا بين أولاده. الله، هي دي شهادة الله عننا، ودي شهادة الروح لأرواحنا بقى. الروح القدس بيلقنا الكلام ده، يقول لنا أنت لما دخلت للمعمودية الآب قال عنك هذا هو ابني الحبيب. شوف سلوكك هيكون إيه بقى، شوف سلوكك هيكون إيه. مش أنت ابن الله بالتبني؟ أنت بقيت سفير، أنت بقيت عضو في المملكة. سلوكك ده لازم يمجد ربنا، لازم يكون مناسب لعضو في مملكة المسيح، مملكة الله الآب، عضو في جسد المسيح. من يؤمن بابن الله فعنده الشهادة في نفسه. دي الشهادة بتاعت الآب ليه هذا هو ابن الحبيب. يبقى الشهادة دي جوه نفسه. جوه يعني إيه؟ لأن الروح القدس بيلقنها له. عنده الشهادة في نفسه. من لا يصدق الله، اللي مش مصدق بقى إن الله قال كده عنه، فقد جعله كاذبا، لأنه لم يؤمن بالشهادة التي قد شهد بها الله عن ابنه. دي الشهادة اللي شهد بها الآب عن ابنه. هذا هو ابني الحبيب الذي به إيه؟ سررت. شهد بها مرتين، مرة في المعمودية ومرة في التجلي. وهذه هي الشهادة أن الله أعطانا حياة أبدية، وهذه الحياة هي في ابنه. يعني لما نبقى أعضاء في جسد ابنه نستلم الحياة، تسري فينا الحياة. هذه هي الحياة الأبدية. هذه الحياة هي في ابنه. من له الابن فله الحياة، من ليس له ابن الله فليست له الحياة. واضح؟ فالآية الجميلة دي بتاعت روميا، إن الروح نفسه أيضا يشهد لأرواحنا أننا أولاد الله. فإن كنا أولادا فإننا ورثة. الابن بإيه؟ بيرث وملك أبيه. العبد لا يرث. العبد يشتغل خدام، ممكن يكون عايش في القصر ماشي وبيعمل حاجة،
ماشي، وممكن بيعمل حاجة مكرمة، يعني مش لازم يعني يكون بيعمل عمل حقير، اوكي، بس هو عبد لا يرث، لا يرث. طب الابن ما دام بقى ابن يبقى ايه؟ يرث على طول، وارث. فإن كنا أولادا فإننا ورثة أيضا. يعني إيه ورثة؟ ورثة الله ووارثون مع الإيه؟ مع المسيح. مش الابن يرث وإحنا بين أعضاء في جسد الإيه؟ نورث معاه. إحنا الغلابة الترابيين نورث الله، نورث مع المسيح. إيه ده؟ إيه المجد اللي إحنا فيه ده؟ إيه المجد اللي إحنا فيه ده؟ حد كان عايز يسأل حاجة؟ ممكن عمل المسيح على الصليب. عمل المسيح على الصليب. طيب ورث للمجد بس؟ لا، ورث للألم كمان. مش احنا بين أعضاء في جسده، وهو جسده متألم، والألم يسبق المجد، وتألم من أجلنا طبعا، لكن احنا بين أعضاء في جسده، يبقى قبل ما ناخد نصيبنا من المجد هناخد نصيبنا كمان من الايه؟ من الألم. فإن كنا نتألم معه لكي نتمجد أيضا إيه؟ معه. شوفوا هو بيتكلم على هذا المجد العظيم اللي احنا فيه، ما نسيش يقول لهم الحتة دي، ويقول لنا كلنا احنا في نعمة، احنا في مجد عظيم، احنا بقينا أبناء، احنا بقينا ورثة. الروح نفسه يشهد، الروح القدس يشهد نفسه لأرواحنا أننا بقينا أبناء الله، ومن أبناء نبقى ورثة. أوكي، بس ما ننساش إن المسيح مرفوض من العالم، إن المسيح اتجرح، إن المسيح اتهان، إن المسيح اتلطم، إن المسيح اجتاز معصرة الآلام وحده. طب وإحنا مدام دخلنا فيه هنتجرح زيه، هنتألم. إن كانوا قد اضطهدوني فإيه؟ فسيضطهدونكم، إنما يفعلون هذا بكم لأنهم لم يعرفوا الآب ولا عرفوني. معلش، لازم نتألم، بس كل ما نتألم نتمجد. على رأي القديس بولس الرسول بيقول معلش احنا حياتنا مستخبية دلوقتي، والمجد بيتحوش لنا باللغة البسيطة كده البلدي، بيتحوش لنا. قالها هو في رسالة كورنثوس، بيقول ايه؟ يقول خفة ضيقتنا الوقتية تنشئ لنا أكثر فأكثر، بتحوش لنا، تنشئ لنا أكثر فأكثر ثقل مجد أبدي. حاجة على مستوى تقيل كبير عظيم. خفة ضيقتنا الوقتية تنشئ لنا أكثر فأكثر ثقل مجد إيه؟ أبدي. إن كنا نتألم معه لكي نتمجد أيضا إيه؟ أيضا معه. فالروح القدس هو روح التبني اللي بيخلينا يشهد لأرواحنا أننا أبناء الله، يساعدنا أن احنا نصلي ونقول له يا بابا يا اللي في السماء، وهو اللي بيحركنا عشان نتصل بالله أبينا، وهو أيضا اللي بيدينا التعزية أثناء الآلام. لأنه يعني بيتكلم عن التبني وعن السلوك بالروح وعن الحرية وعن ميراث سماوي، لكن على طول بسرعة يحط مع ده، مع كل المجد ده، آلام وضيقات هنتعرض ليها في العالم. لأنه المجد دائما طريقه هو طريق الصليب. طريق الصليب هو المؤدي إلى المجد. غير كده فين بقى؟ يبقى احنا ضلينا الطريق، يبقى احنا مشينا من الباب الواسع المؤدي إلى الهلاك، لكن الباب الضيق، ضيق الباب وكرب الطريق المؤدي إلى الحياة. وقليلون هم الذين يجدونه، لأن قليلين اللي بيرضوا بالصليب، قليلين اللي بيقبلوا الصليب في حياتهم من غير ما يتذمروا ويردوا الشر بالشر، ويدافعوا عن نفسهم ويهجموا على الآخرين. يقول لك هو اللي عمله شوية وأنا هسكت له. أنت سبت كده الباب الضيق، سبت الطريق الضيق مؤدي للحياة ورايح للواسع، رايح تتخانق. ده الواسع. إن كنا نتألم معه لكي نتمجد أيضا إيه؟
معه. فإني أحسب، شوفوا الكلام الجميل، أن آلام الزمان الحاضر، بدل فتح موضوع الآلام يتكلم عنها شوية. فإني أحسب أن آلام الزمان الحاضر لا تقاس بالمجد العتيد أن يستعلن فيه. آلام الزمان الحاضر دي مهما كانت موجعة مرة لا تقاس، لا تقارن بالمجد العتيد أن يستعلن فينا، بالمجد الذي سيحدث لنا في السماء، يستعلن في حياتنا. آلام هذا الزمان الحاضر لا تقاس بالمجد العتيد أن يستعلن فينا. بعد كده بصوا الجزء اللي جاي ده هشرحه بسرعة قبل ما نقراه لأنه مش سهل. وسع الدايرة شوية، مش بس الموضوع يخص آلام شخصية احنا بنعيش فيها. طبعا الآلام ثمرة الخطية، ثمرة خطية آدم من الأول. دخل الوجع ودخل الموت ودخل الفساد ودخل الأهواء، دخل مرض الخطية للبشرية، والبشرية كل البشرية كانت هي اللي مسيطرة على العالم، فمن خلال البشرية دخلت للخليقة كلها الحروب والصراعات والزلازل والأوبئة، كل المتاعب دخلت بعد السقوط، بعد ما الخطية دخلت. كل دي نتائج وتداعيات الخطية. فهو هنا القديس بولس الرسول عايز يقول إن الخطية دي أنا آسف، إن الخليقة دي كان رأسها الإنسان. لما الإنسان سقط كل الخليقة اتبهدلت، كل الخليقة بقى فيها صراعات، كل الخليقة بقى فيها متاعب وأوجاع وأنين، كل الخليقة. طب والخليقة تفضل على كده؟ الخليقة مستنية الإنسان لما يخلص الخلاص النهائي في اليوم الأخير. المسيح كمخلص جه وضمنا فيه، ولحد النهارده بيضم الذين يخلصون، بيضم وماشيين معاه في الطريق إلى أن نصل إلى ميناء الخلاص، التعبير بتاعنا في الليتورجية ميناء الخلاص. لما نوصل لميناء الخلاص في اليوم الأخير الخليقة كلها تتجدد بقى. الخليقة اللي كانت تحتينا اللي فسدت دي، اللي بتئن من الأوجاع والحروب والمشاكل والمتاعب، كلها تخلص بخلاص الإنسان النهائي وتتجدد في حياة جديدة مع الإنسان. واضح؟ فهو راح جاي راح موضح الحتة دي عشان يوسع السكوب، يخلينا نشوف الخليقة كلها عبر التاريخ من كل ناحية. فبيقول لأن انتظار الخليقة يتوقع استعلان أبناء الله. هقرأ كلها على بعضها وبعدين ناخدها حتة حتة. إذ أخضعت الخليقة للبطل ليس طوعا بل من أجل الذي أخضعها، على الرجاء، لأن الخليقة نفسها أيضا ستعتق من عبودية الفساد إلى حرية مجد أولاد الله. فإننا نعلم أن كل الخليقة تئن وتتمخض معا إلى الآن. وليس هكذا فقط، بل نحن الذين لنا باكورة الروح نحن أنفسنا أيضا نئن في أنفسنا متوقعين التبني فداء أجسادنا، لأننا بالرجاء خلصنا. ولكن الرجاء المنظور ليس رجاء، لأن ما ينظره أحد كيف يرجوه أيضا؟ ولكن إن كنا نرجو ما لسنا ننظره فإننا نتوقع بالصبر. نقف هنا. يبقى بيقول إن الخليقة تنتظر. انتظار الخليقة يتوقع استعلان أبناء الله. يعني استعلان أبناء الله؟ يعني تجلي أبناء الله في المجد السماوي بعد اليوم الأخير، لما ناخد الأجساد النورانية ونتجلى في المجد. الخليقة تنتظر هذا اليوم بفارغ الصبر، تنتظر هذا اليوم اللي احنا فيه نتجلى عشان الخليقة تتجلى معانا. واضح؟ انتظار الخليقة يتوقع استعلان أبناء الله. ممكن نحطها في ترجمة أجمل شوية، الخليقة تنتظر بفارغ الصبر تجلي أبناء الله.
الخليقة تنتظر بفارغ الصبر تجلي أبناء الله، وبتتوقع ومستنية وبتنتظر بفارغ الصبر. ليه؟ يبتدي يحكي بقى اللي حصل للخليقة. إذ أخضعت الخليقة للبطل، للفساد اللي دخل بخطية آدم. ليس طوعا، يعني مش بمزاجها. للأسف الرئيس بتاعها اللي كان متسلط عليها اللي هو آدم وقع في ايدين العدو، فدخلوا الموت ودخلوا الفساد ووقع، فالخليقة كلها وقعت، أخضعت للبطل، ليس طوعا بل من أجل الذي أخضعها. العدو الخير بقى أخضعها، بس أخضعت للبطل لكن على رجاء يجي المخلص ينقذ الإنسان ويرده إلى رتبته الأولى، ويرجع ترجع الخليقة تتجلى لما الإنسان يتجلى مع المسيح. لأن الخليقة نفسها أيضا ستعتق من عبودية الفساد إلى حرية مجد أولاد الله. هتتنقل من العبودية اللي هي فيها دلوقتي إلى الحرية، والحرية دي هي في السماء لما يتمجد أولاد الله. مجد أولاد الله لما يستعلن في السماء، لما يتجلوا في السماء، لما يستعلن المجد الإلهي فيهم في السماء. واضح؟ يبقى الخليقة نفسها أيضا ستعتق من عبودية الفساد إلى حرية مجد أولاد الله. ليه؟ لأنها في الوقت الحالي حالتها بؤس. فإننا نعلم أن كل الخليقة تئن وتتمخض معا إلى الآن. طبعا عبارة تتمخض لطيفة، إن فيها أمل في الولادة. بتتمخض وبتتألم، لكن هتفرح بعد شوية. هيجي ميلاد جديد، هتيجي حياة جديدة. ساعات أمهات تقول الواحد بيبقى حاسس أثناء الولادة دي الجبل اللي كتم على هموت، خلاص حاسس ان انا هموت. وبعدين بعد الولادة الله، زي ما المسيح قال في يوحنا 16، قال الأم تحزن لأن ساعتها قد جاءت، ولكن متى ولدت الابن لا تعود تتذكر الشدة لسبب الفرح، لأنها ولدت إنسانا في في العالم. الله، حياة جديدة. فالخليقة حاليا في مخاض، في أنين. شوف الأم وهي بتولد بتئن بتصرخ. مخاض ينتهي بولادة وحياة جديدة، إشراقة جديدة. فإننا نعلم أن كل الخليقة تئن وتتمخض معا إلى الآن. وليس هكذا فقط، مش بس الخليقة، وإحنا كمان، ما إحنا كمان ليس هكذا فقط، بل نحن الذين لنا باكورة الروح، اللي احنا خدنا سكن الروح فينا كباكورة أو عربون مجد. لسه ما دخلناش في المجد، لسه الجسد بيشاغبنا، لسه الإنسان العتيق اللي احنا صلبناه في المعمودية واتصلب مع المسيح في المعمودية، لسه الإنسان العتيق ده بيشاغب ولا بيشاغب، وعايز أرد، عايز أنتقم، عايز أشتهي حاجة. يا سيدي، ما أنت عندك وعندك زيادة أكتر من احتياجك. ليه عينك تزوغ على حاجة مش بتاعتك؟ ليه؟ إنسان العتيق يقعد يشاغب، فبنقن بنقاومه ونقول لا، إن كنتم بالروح تميتون أعمال الجسد فستحيون. نموت أعمال الجسد دي بالروح، بقوة روح القدس اللي بيسندنا. واخدين قوة في المعمودية زي ما شرحت قبل كده، قوة إماتة وقوة حياة. قوة إماتة لأهواء الجسد، قوة حياة نستعملها كل يوم ونعيشها كل يوم. فنحن أيضا ليس هكذا فقط، ليس الخليقة فقط هي اللي بتئن وتتمخض، بل نحن الذين لنا باكورة الروح، نحن أنفسنا أيضا نئن في أنفسنا متوقعين التبني فداء أجسادنا. طب إحنا خدنا التبني، أيوة، ده العربون، لكن فداء أجسادنا، فداء هنا يعني إنقاذ نهائي، خلاص نهائي. الفداء، الكمال الفداء هو يكون فين؟ في السماء في اليوم الأخير. ده كمال الخلاص، كمال الفداء. فاحنا متوقعين لسه، وبنئن وبنتمخض برضه عشان صورة المسيح تظهر أوضح فينا، ونكمل أيامنا نموت شهوات الجسد علشان نحيا بالروح.
متوقعين التبني فداء أجسادنا. حب يشرح دي، حب يشرح، بيقول إيه؟ لأننا بالرجاء خلصنا. لما بنقول إحنا خلصنا، إحنا بالرجاء، إحنا لسه ما وصلناش، إحنا في طريق الخلاص، لكن لسه ما وصلناش لخط الإيه؟ النهاية، لسه ما وصلناش للفاينل ديستنيشن، إحنا لسه في الطريق. فإحنا بالرجاء خلصنا. طبعا لينا رجاء في المسيح إنه يفضل ماسك بإيدينا وهيكمل لنا خطواتنا وغربتنا على الأرض ونوصل بسلام. لينا رجاء فيه، لينا رجاء فيه، قلوبنا معاه، بنحبه، مسكين فيه، بنطلب معونته وإحنا ضعفاء، بنطلب سنده، بنطلب قيادته وإرشاد روحه، ومسكين فيه وماشيين معاه، وبالرجاء خلصنا. بالرجاء، واضح؟ ولكن الرجاء المنظور ليس رجاء، لأن ما ينظره أحد كيف يرجوه أيضا. الرجاء المنظور يعني اللي احنا عايشين فيه النهارده ده. تقول لي احنا نتناول جسد المسيح ودمه، بنتمتع بكلامه الحلو، فرحانين بالكنيسة، فرحانين بعشرة ربنا، احنا فرحانين، بس ده حاجة منظورة احنا فعلا عايشينها، ده ما يعتبرش رجاء. الرجاء حاجة ايه؟ بنترجاها، مش كده؟ يبقى بالرجاء خلصنا معناها ان احنا في طريق الخلاص، والنهاية والكمال بتاع الخلاص لسه هيكون فين؟ في السماء. عندما الديز قالها في فيليبي 3، قال لأن سيرتنا هي في السماوات التي منها ننتظر مخلصا. مش هو المخلص جه؟ لا، هيجي بقى في مجيئه التاني، احنا لسه مستنيين. احنا بالرجاء خلصنا، لكننا ننتظر مخلصا. سيرتنا هي في السماوات التي منها ننتظر أيضا مخلصا الذي سيغير شكل جسد تواضعنا ليكون على صورة جسد ايه؟ مجده. ده لسه، دي ما حصلتش لسه. المسيح بنتحد بيه، لكن لسه الإنسان العتيق وبمشاغباته موجود، بنصلبه كل يوم، أيوه، بناخد قوة إماتة كل يوم، أيوه، لكن لسه ما تخلصناش منه بالكامل. فمستنيين، جاي من السماء ننتظر مخلصا الذي سيغير شكل جسد تواضعنا ليكون على صورة جسد ايه؟ مجده. واضح؟ فبالرجاء خلصنا، لكن الرجاء المنظور ليس رجاء، يبقى مش مقصود بيه اللي احنا عايشينه دلوقتي. لأن ما ينظره أحد كيف يرجوه أيضا، ما احنا شايفينه، هنرجوه ايه؟ ما احنا عايشين فيه. ولكن إن كنا نرجو ما لسنا ننظره، الحياة الأبدية، فإننا نتوقع بالإيه؟ بالصبر، متوقعينه ومستنيينه وبننتظره بفارغ الصبر ومشتاقين ليه، مشتاقين ليه. طب مين يساعدنا علشان نفضل صابرين ونفضل متعلقين بالسماء ونفضل الاشتياقات بتاعتنا كده؟ عمل الروح القدس فينا، ربنا أودع فينا روحه يقودنا. فبيقول نتوقعه بالصبر، وكذلك الروح أيضا يعين ضعفاتنا، أو يعين ضعفنا، يعين ضعفاتنا. هو عارف إن إحنا أحيانا بنبقى حنقور من تقل التعب أو الألم أو الضيقة، فهو يعين ضعفاتنا. طب يعيننا إزاي؟ يعيننا لما نيجي نصلي، يساعدنا إن إحنا نتواصل وناخد معونة وقوة إلهية، يعيننا لما نصلي. وكذلك الروح أيضا يعين ضعفاتنا، لأننا لسنا نعلم ما نصلي لأجله كما ينبغي، ولكن الروح نفسه يشفع فينا بأنات لا ينطق بها. الله، يبقى الصلاة هي اللي تدينا القوة والمعونة. لما نيجي نصلي ندي فرصة للروح يتكلم فينا. في ترتيلة زمان سمعتها، ترتيلة حد كاتبها من لبنان، بيقول يا إلهي صلي فيا، يا إلهي صلي فيا. هو فعلا الروح القدس هو اللي بيقودنا. ساعات احنا ايه، نمسك الأجبية ونخلص صلاة الأجبية ونحن مستحقين أن نقول بشكر ونختمين، بس كده.
طب ما احنا محتاجين شوية وقت نديهم لخلي الروح القدس يتحرك جوه قلوبنا ونصلي صلاة خاصة كده. الروح عارف احتياجاتنا ايه ونديله فرصة يتكلم فينا، نديله فرصة كده. الصلاة الارتجالية مهمة قوي قوي عشان ندي فرصة للروح القدس يشتغل فينا. شوف القديس ماري إسحاق يقول ايه، ماري إسحاق السورياني يقول: اكرم الصلاة التي ترتبها من نفسك أكثر من صلاة المزامير، ولكن لا تبطل المزامير. اكرم الصلاة التي ترتبها من نفسك أكثر من صلاة المزامير، لكن لا تبطل المزامير. يعني ابتدي بالمزامير، سخن وصلي القطعة الجميلة بتاعت الأجبية بتربطنا بحياة المسيح صليبه، نصلي صلوات السواعي، لكن كمان الصلاة الارتجالية عشان نخلي الروح القدس ينشط فينا ويعلمنا ازاي نصلي، ويبتدي حتى الواحد يحس كده انا وقفت اصلي وفات وقت كده وبعدين انا ما كنتش محضر كل الكلام ده. يعني الطبيعي ان انا لو مثلا رايح اكلم حد ببقى محضر في ذهني هقول له ايه، عايز اقول له موضوعين، استفسر عن حاجه واطلب منه حاجه مثلا في ذهني، مش رايح كده اقف كده من غير ما انا عارف اصلا هقول ايه. ساعات احنا نروح لربنا واحنا مش عارفين، تلاقي الروح القدس بدأ يتكلم جوانا ونقول صلوات جميله جميله ما كناش محضرينها، بس اقف ودي فرصه للروح القدس. نحن لا نعلم ما ينبغي ان ما نصلي لاجله كما ينبغي، احنا ما بنبقاش فاهمين، لكن الروح نفسه يشفع فينا بأنات لا ينطق بها. لا ينطق بها يعني لا يمكن التعبير عنها، يعني ما اعرفش اعبر عنها، بتتحرك ازاي جوايا. أنات يعني زي نبضات القلب كده، زي حركة داخلية، تنهدات داخلية، طاقة داخلية كده بتتحرك جوايا، أنا مش عارف أعبر ازاي الحركة دي جوايا. هي دي الأنات التي لا ينطق بها. على فكرة مش بس بعد ما نخلص صلاة الأجبية، ده ممكن واحنا بنصلي صلاة الأجبية أنا بقول حتة في المزمور كده ألاقي حتة خبطت في قلبي ووقفت عندها مش عارف أتحرك. ما يجراش حاجة، مش لازم نتحرك، مش لازم نقول الحتة اللي بعدها، نقف عند دي ونقعد نصلي بيها، نفتح كده الروح القدس بدأ يدينا ويتكلم، ونمسك حتة واحدة ونقعد نتكلم فيها مع ربنا شوية، وبعدين نبقى نكمل المزمور بعدين. بس ايه المانع؟ احنا مش مجرد بنعد كلام وخلصت كم مزمور وبتاع، لا احنا بنصلي، احنا في حالة تواصل. فاخد الكلام الحلو بتاع، لانه اتقال بالروح، ما هي المزامير دي بالروح. السيد المسيح قال عنها قال داود بالروح، فدي مزامير دي كلمات الروح القدس، فمليانة روح. فلما اجي اصلي بيها واجي عند حته كده اقف واحس ان الكلمه دي تنطبق عليا فعلا، ده احتياجي النهارده، ده احتياجي في اللحظه اللي انا فيها دلوقتي، واقف كده اتكلم بيها مع ربنا واتوسل واعمل مطانيه. الله ايه ده؟ بدي فرصه للروح يتحرك جوايا، وبعدين شويه واكمل بقيه المزمور. الحكايه مش مجرد خلص، لا الصلاه ما تبقاش كده طبعا، لأننا لسنا نعلم ما نصلي لأجله كما ينبغي، لكن الروح نفسه يشفع فينا بأنات لا ينطق بها. برضو كلمة نصلي لأجله يعني أحيانا إحنا مش فاهمين نصلي من أجل إيه وما نصليش من أجل إيه، أو إيه الجوانب اللي إحنا محتاجينها. محتاجين نصلي من أجل خلاصنا، من أجل الكنيسة، من أجل بعض الناس، من أجل حاجة مهمة نقصانا وإحنا مش داريانين. الروح القدس هيرشدنا. يمكن أنا محتاج صبر، محتاج حكمة، محتاج طول أناة، محتاج محبة تملأ قلبي، محتاج سلام، إني مضطرب ومهزوز ومتوتر وبعمل توتر للي حواليا. محتاج سلام، محتاج طمأنينة، محتاج الخوف يتنزع من قلبي، محتاج الكراهية تتنزع من قلبي، محتاج الغيرة المرة دي تتنزع من قلبي،
محتاج حاجات يمكن أنا مش واخد بالي، الروح القدس هينبهني، لأننا لا نعلم ما نصلي لأجله. الروح القدس هيشتغل فينا، يشفع فينا، يشفع فينا. الشفاعة هنا يعني هو اللي بيوصلنا بربنا، هو اللي بيعلمنا ازاي نتواصل مع الآب، مع ابنه يسوع المسيح. ولكن الذي يفحص القلوب يعلم ما هو اهتمام الروح، لأنه بحسب مشيئة الله يشفع في القديسين. عمال يساعد القديسين عشان يصلوا بحسب مشيئة الله. جميلة أوي لما تكون صلواتنا بحسب مشيئة الله، تبقاش صلواتنا أي كلام أو تكرار كلام، أو أحيانا من أجل أمور ما تناسبش، ما تكونش حسب مشيئة الله. الروح يشفع في القديسين بحسب مشيئة الله. الجزء ده كده إيه؟ إحنا خلصنا لحد عدد 27. الجزء اللي بعديه جزء جميل قوي وعايز شغل كتير، فأنا هتوقف هنا. معلش هو الإصحاح الثامن ده يعني محتاج كذا مرة. أتوقف هنا ونكمل الأسبوع الجاي، بس هاخد إيه؟ احنا واقفين عند عدد 28، الآية المشهورة اللي احنا كلنا حافظينها: ونحن نعلم أن كل الأشياء إيه؟ تعمل معا للخير للذين يحبون الله، إلى آخره. فاحنا هنقف عند الآية دي، وهقرأ لكم برضو بعض مقتطفات صغيرة من الكلمات بتاعة القديس يوحنا ذهبي الفم، يعني بعض حاجات بسيطة كده، تعليقات جميلة منه. في حاجات زي ما قلت لكم هو بيسترسل فيها قوي، في حاجات ليها تعبيرات كده بأفكار جميلة قوي. بيتكلم على بعد المعمودية ازاي نخضع لناموس الله. فبيقول: لو سلمت النفس والجسد إلى الصلاح فإنك ستنتمي إلى هذا الصلاح، لكن لو سلمتها إلى الشر فستصبح شريكا في هذا الهلاك، ليس بسبب طبيعة النفس والجسد، بل بسبب استعدادك. أنت اللي وجهتها في الاتجاه الغلط يعني، لأنها في مقدورك أن تختار أيا من الأمرين، يتوجهها في الاتجاه ده يتوجهها في الاتجاه ده. بيقول على الإنسان اللي تعمد وأخذ المعمودية وأخذ روح الله فيه بالميرون، يقول: ذلك الذي أخذ الروح يحفظه الروح خالدا، يعني الروح يحفظه من الموت. عشان كده بيقول: أما الروح فحياة، لكي يبرهن كيف أنه يستطيع أن يهب الحياة للآخرين. بيقول: حيث لا توجد خطية فإن الموت لن يظهر، وحين لا يظهر الموت فإن الحياة تكون أبدية. الروح القدس يمنحنا حياة أبدية. بعدين بيأكد في النهاية، يقول: الجميع سيقومون، لكن ليس الجميع للحياة، بل أن البعض للجحيم والبعض للحياة. طبعا حسب مشي في أنه مسار على الأرض. كما أنه لا يحتمل أن يسلمك للجحيم عندما يرى أن روحه مشرق فيك. مستحيل يعني هيسلمك للجحيم إذا شاف روحه منور فيك. ربنا إذا شاف روحه منور فيك، عندما يرى أن روحه مشرق فيك، هكذا عندما يراه منطفئا، شاف روحه منطفئ فينا، هكذا عندما يراه منطفئا فلن يقبل أن يقودك إلى عرسه، تماما مثلما حدث مع العذارى الجاهلات. خلي بالك، لازم روحه يبقى منور فيك، تبقى زي العذارى الحكيمات منور. لا تترك جسدك الآن يحيا في الخطية لكي يحيا يوم الدينونة. اجعله يموت عن الشهوات لكي لا يموت فيما بعد. موته دلوقتي عن الشهوات علشان تحفظه من الموت الأبدي. لنميت الجسد دوما في أعماله، لا أقصد جوهر الجسد، فمثل هذا التفكير بعيد تماما، لكن ينبغي أن نميت الشهوات المرتبطة بالأعمال الشريرة، لأنه بالحقيقة هذه هي الحياة. لما نميت الشهوات هذه هي الحياة.
ومن الأفضل القول أن هذه فقط هي الحياة. مش هنعيش للشهوة، هنعيش لربنا. هي دي الحياة، هي دي فقط الحياة. اللي بيعيش بالجسد بيعيش تحت كل متاعب الخطية بقى، الخوف والاضطرابات، وبعدين بيحط قصادها الناحية التانية. الأمر يختلف بالنسبة لمن يحيا بالروح، فهو يعلو على المخاوف والأحزان والأخطار وكل تقلبات، ليس من حيث أنه لا يتكلم بشيء، لكن من حيث أنه يحتقر هذه الأشياء عندما تحل، الأمر الذي يعد أكثر أهمية بكثير. يعني عايش مع ربنا، مش همه الاضطرابات بتاعة الايه؟ بتاعة الجسد. لما بيقول احنا مديونين للمسيح مش مديونين للجسد، بيفسرها بشكل أكبر شوية. بيقول هناك أمور كثيرة نحن مديونون بها للجسد، أن نطعمه، أن ندفئه، أن نعتني به حين يمرض، يعني احنا الجسد له حق علينا برضو، أن نكسوه نلبسه، أن نقدم له أمورا أخرى كثيرة. واحنا مش مطلوب ان احنا نوقف الحاجات دي، مش كده؟ لنعتني بالجسد لأننا مديونون لهذا الجسد، لكن ينبغي علينا ألا نعيش وفقا لشهوات الجسد، بمعنى ألا نجعل الجسد يسود على حياتنا أو ينظم حياتنا، بل أن نخضعه لناموس الروح. واضح كده؟ في التعليق على عبارة إن عشتم حسب الجسد فستموتون، بيشير هنا إلى الموت الذي لا ينتهي، أي الجحيم والعقاب في جهنم. لكن لو أراد المرء أن يفحص بتدقيق هذا الأمر سيجد أن مثل هذا الإنسان يموت في هذه الحياة أيضا. مش بس هيموت في النهاية، لا، هو الخطية هتدمره، هيموت في هذه الحياة أيضا. ولكن في حضور الروح تهدأ كل الأمواج، والشهوات كذلك ستتراجع. يعني لما أدي الروح القيادة في حياتي، كل الأمواج اللي حواليا هتفور تفور وتهدى. عارفين المثل اللي بيقول لك تبات نار وتصبح إيه؟ رماد. كل الشهوات دي تنتهي، ما يهمناش، هنصمد لأن الروح حاضر. الإنجاز الذي حققه الروح القدس لا يقتصر فقط على أنه خلصنا من الخطايا السالفة، بل جعلنا لا نهزم في مسيرتنا نحو حياة الدهر الآتي، وجعلنا أيضا مستحقين للحياة الأبدية. كل دي انتصارات وقوة لحسابنا احنا. بعد كده تعليقه على الذين ينقضون بروح الله أولئك هم أبناء الله. يقول ينبغي أن يكون الروح هو المهيمن على حياتنا، مثل قائد السفينة أو مثل اللجام الذي في يد قائد عربة يجرها جوادان، 2 حصان. ليس الجسد فقط بل هو الذي يخضع لهذا اللجام، بل والنفس أيضا. النفس ليها ميول، النفس الجسد له غرائز، والنفس ليها برضو شهوتها. الكبرياء دي شهوة نفس، والأمور الدانسة مثلا شهوة جسد. فهو بيقول دول عاملين زي حصانين، الروح بيبقى عامل زي ايه؟ القائد بقى اللي ماسك اللجام للاثنين الخيول دول، الجوادين دول. وبعدين بيقول حتى وإن اعتمدت فقد يحدث ألا تنقض بالروح وتخسر الرتبة التي أعطيت لك. واضح هنا أن المعمودية مش النهاية، المعمودية دي نعمة عظيمة جدا، لكن دي البداية، لكن لازم أسلك بالروح، مش كده؟ إذا أنت ما انقضتش بالروح تخسر الرتبة التي أعطيت لك، وتخسر كرامة التبني اللي أنت خدتها. ولهذا لم يقل كل من أخذ الروح، بل كل الذين ينقادون بروح الله، بمعنى كل الذين يحيون هكذا كل حياتهم، هؤلاء هم أبناء الله، هم دول اللي يبقوا فعلا أبناء. بعد كده تعليقا على كلمة إن إحنا ما خدناش روح العبودية بل خدنا روح التبني الذي بنصرخ يا أبا الآب.
يقول الفكر والضمير قد تنقيا بالكامل، لأن المسيح لم يقل فقط لا تقتل بل أيضا لا تغضب، ولم يقل فقط لا تزني بل لا تنظر بشهوة، حتى يصل الإنسان إلى النقاء الكامل، لا بسبب الخوف من العقوبات الحاضرة بل بسبب الشوق والمحبة لله والرغبة في ممارسة الفضيلة كشيء معتاد. يعني الروح بيسكب محبة ربنا في قلوبنا، بيخلينا نشتهي الفضيلة، بيخلينا مش مجرد خايفين من العقوبة، لكن مشتاقين وبنشتهي القداسة والمحبة. أولئك بتوع زمان فعلوا كل شيء منقادين بالخوف من العقاب. ما تعملش كده وإلا هتترجم، ما تعملش كده وإلا هتموت، ما تعملش كده وإلا هتتحاسب، خافوا من العقاب. بينما الروحيون يصنعون كل شيء بدافع الاشتياق والرغبة في الاتحاد بالله. هو عايز يبقى في شركة مع الله، هو عايز يبقى في وحدة مع الله، فما ينفعش يبقى في شركة للنور مع الايه؟ مع الظلمة. فما اقدرش اعمل الحاجات دي، لان انا عايز ابقى مشتاق ان انا ابقى في شركة، مفيش حاجة تفصلني عنه، خطية هتفصلني عنه، ما ينفعش، ما تدخلش حياتي. بيتكلم على إن كنا نتألم معه لكي نتمجد أيضا معه، فبيعلق وبيقول: ذاك الذي منح كل هذه الخيرات والنعم لأولئك الذين لم يحققوا شيئا، يعني من غير ما يتعبوا عطاهم، عندما يرانا نحن قد تعبنا وعانينا كثيرا، يقصد يعني ألمنا على الأرض، ألا يكافئنا بالأكثر؟ بس كان بيغفر الخطايا وبيسامح الناس اللي ما عملوش حاجة. طب واحنا اذا تألمنا علشان خاطره، ده فعلا زي ما قال: اجركم عظيم في الايه؟ في السماوات. طوباكم. في الحته بتاعت الام هذا الزمان الحاضر لا تقاس بالمجد العتيد ان يستعلن. بيقول لا تقاس بالمجد العتيد ان يستعلن، ده معناه ان المجد ده موجود الان بس مش ايه؟ مش مستعلن. المجد ده بيتحوش لنا دلوقتي بس مش مستعلن، فهو موجود الآن لكنه مستتر. الأمر الذي قاله في موضع آخر بأكثر وضوح: حياتكم مستترة مع المسيح في الله، دي في كولوسي 3: متى أظهر المسيح حياتنا حينئذ تظهرون أنتم أيضا معه في المجد. فبيربط الكلام بتاع بولس الرسول. القديس يوحنا ذهبي الفم كان عاشق للقديس بولس الرسول، بيحبه جدا وتأثر بيه جدا، وبيحب رسائله وحفظ رسائله وفسرها وكتبها. الحقيقة كان يحب بولس الرسول جدا. وبعدين بيقول المجد العتيد هو أسمى من المجد الحاضر، ليس من حيث النوعية فقط ولكن من حيث المقدار أيضا، لأن هذه الآلام أيا كانت ترتبط بالحياة الحاضرة، بينما خيرات الدهر الآتي تمتد إلى الدهور الأبدية. عشان كده لازم نعمل حاجتين: احتقار الأمور الحاضرة واشتهاء أمور الدهر الآتي. ومش بس كده، هناك أمر ثالث: من الأفضل أن نعتبره الأول. مش بس احتقار الحياة الحاضرة واشتياق للدهر الآتي، لا، في حاجة ثالثة عايز أحطها نمرة 1. طب إيه؟ بتقول إيه بقى؟ هناك أمر ثالث: من الأفضل أن نعتبره الأول، أنه يظهر ربنا إيه للقديس بولس الرسول؟ يظهر كيف أن الجنس البشري محبوب جدا لدى الله، ويظهر أيضا مقدار الكرامة التي يقود الطبيعة الإنسانية إليها. يعني بولس الرسول بيقول احتقروا الأمور الحاضرة واشتقوا للأمور الأبدية. دول بس الحاجتين اللي بيطلبهم؟ لا، ده هو بيوضح حاجة ثانية: قد إيه البشرية دي مكرمة في عينين ربنا، قد إيه كرامة الجنس البشري، وقد إيه هو محبوب من الله. تعليقا على كلمة الخليقة نفسها أيضا ستعتق من عبودية الفساد، بيقول: لن تكون بعد فاسدة بل ستتبع جمال الخلود الذي سيناله جسدك. الخليقة هتبقى جميلة
عندما صار جسدك فاسدا صارت الخليقة أيضا فاسدة، فطالما أنه صار غير فاسد سيلحق عدم الفساد بالخليقة أيضا. مثلما يحدث مع المرضعة، شوف التشبيه، مثلما يحدث مع المرضعة التي تغذي ابن الملك، عندما يتولى زمام السلطة مكان والده فإنها ستتمتع هي أيضا بكل الخيرات معه. بيشبه الخليقة بالمرضعة اللي بتغذي ابن الملك. مين ابن الملك؟ إحنا. والمرضعة هي مين؟ الخليقة، بتغذينا، بتدينا الأكل والشرب والهواء، مش كده؟ خليقة بتغذينا. المرضعة دي بتغذي ابن الملك. ابن الملك ده لسه قاصر، لسه ما ملكش، لسه بيرضع. لما يملك، ده اللي هو إحنا، لما نملك معاه المرضعة دي هيكون لها شأن كبير قوي، كانت بتغذيه، هتبقى ليها تتمجد معه في ملكه. مثلما يحدث مع المرضعة التي تغذي ابن الملك، عندما يتولى زمام السلطة مكان والده فإنها ستتمتع هي أيضا بكل الخيرات. هذا ما يحدث عند البشر برضو. بيقول إيه؟ الخليقة ستتمتع بخيرات الدهر الآتي. فبيقول حين ينال الابن مقاما أو رتبة معينة فإن العبيد يلبسون الزي المشرق. يعني الابن هيتوج ملك، هيعملوا حفلة كبيرة. طب العبيد يعملوا إيه؟ العبيد يتزينوا بقى، هيحتفلوا بيه بالابن اللي هيبقى ملك. فحينئذ يلبس العبيد الزي المشرق الذي يتناسب مع مجد الابن. إذن بنفس الطريقة فإن الله سيلبس الخليقة رداء الخلود بما يتناسب مع حرية مجد أولاد الله. شوف الشرح بتاعه الجميل. وفداء أجسادنا بيقول نتوقع التبني فداء أجسادنا، بيشرحه بيقول إن ده المجد الكامل. إحنا دلوقتي واخدين العربون، لكن المجد الكامل بمعنى أن كل ما لنا الآن وحتى آخر نفس في حياتنا ليس نهائيا، لأنه بالرغم من أننا أبناء فإن كثيرا منا قد صاروا سبب رجوعهم للخطية سفهاء وأسرى. لكن الخلاص إن إحنا إيه؟ العدم العودة مطلقا إلى الأسر ونبقى نلبس المجد الكامل. الرجاء هو الثقة في الدهر الآتي. وبيقول برضو على إن إحنا لا نعلم ماذا نصلي لأجله، بيقول لأننا نجهل الكثير من تلك الأمور التي تنفعنا فإننا نطلب تلك التي لا تنفعنا. فالأحسن إن إحنا نخلي الروح القدس يرشدنا علشان نطلب دايما بحسب مشيئة الله ما ينفعنا. وقعد شرح بقى كتير على حتة إن إحنا الناس تطلب أمور مادية، وطبعا محصورون بعد في الأمور الحاضرة ولا نفهم حيل الشيطان الذي ينزع منا العطايا العظمى عن طريق هفواتنا الصغيرة، فهو يعطي لنا طينا لكي يخطف منا الذهب. النعمة اللي في إيدينا الذهب يدينا حاجات تافهة علشان نتلهي فيها. ومن أكتر الحاجات اللي هو الحقيقة القديس يوحنا ذبي الفم بيتكلم عنها الحب المال والبخل في العطاء. كتير قوي قوي كلام كتير خالص عنه، ازاي ان احنا ندي، ازاي ان احنا نهتم بالغلابه. ومحبه المال دي اللي بتمنعنا، عايزين نكنز لنفسنا. بص بيقول ايه، حته صغيره من وسط كلام كتير قوي انا اقتطفتها بس كده. العبوديه للمال هي امر مفزع اكثر من اي طغيان اخر، ويعرف ذلك اولئك الذين استحقوا أن يتحرروا من هذا الطغيان. ولكي تختبروا أنتم أيضا هذه الحرية الجميلة اكسروا القيود، تجنبوا الفخ، لا تكنزوا الأموال في بيوتكم بل اكنزوا ما له قيمة تفوق كثيرا قيمة أموال لا حصر لها، أي الرحمة والرأفة. اكنزوا رحمة ورأفة، لأن هذه تعطينا دل أمام الله، بينما المال يجلب علينا عارا كثيرا ويجعل الشيطان يركض مسرعا نحونا. حاجة يجربنا بيها ويشتغل علينا فيها. حتة لذيذة قوي قوي بيقولها على ازاي ربنا بيحبنا وعطينا قيمة. بيقول لا يوجد شيء من الأمور المرئية يساوي قيمة الإنسان عند الله. ربنا ما تفرقش عنده حاجة قد الإنسان.
لأن السماء والأرض والبحر خلقها من أجل الإنسان، وهو يفرح بالأكثر عندما يسكن في الإنسان من أن يسكن في السماء. على رأي سليمان الحكيم لما بنى هيكل بالذهب، حاجة فخامة ما شافتش الدنيا زيها، وبعدين قال له يا رب أنت لا تسكن في مصنوعة الآيات دي، أنت يا رب تعالى بس اسكن في وسطنا، كل اللي احنا بنعمله ده مش قد قيمتك، لكن هو يرتضي أن يسكن في الإنسان اللي خلقه بإيده أحسن من كل مصنوعات الآيات دي. وراح ناقل على طول على الفقراء وقال يعني احنا نهتم بالهيكل ونزوقه، ونهتم بالكنائس ونزوقها، وما نهتمش بالهياكل اللحمية، الغلابة والعريانين والمرضى والحزانة والفقراء ما نهتمش بيهم. لا نهتم برعاية البشر الذين هم هياكل الله، لكننا نتركهم مهملين ونصنع لأنفسنا منازل فخمة وكبيرة. هو كان من النوع الزاهد جدا، وكان يأنب الناس من الناحية دي، يقول لهم كده احنا هنضيع لو احنا ما اهتمناش بالفقر. نكتفي بالجزء ده، وإن شاء الله نكمل الأسبوع الجاي. احنا واقفين عند آية 28 زي ما قلت. تفضلوا نصلي. بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. يا ربنا الحبيب يسوع المسيح، من كل قلوبنا نشكرك إنك اخترتنا يا رب نكون أبناء وورثة. نشكرك لأنك أودعت فينا روحك قدنا ويعلمنا كيف نصلي. أعطتنا يا رب نعمة الاتحاد بيك والثبات فيك كي نحيا لمجد اسمك ونكون سفراء ليك في وسط العالم. نشكرك لأنك يا رب ما بخلتش علينا بحاجة، أعطتنا كل شيء. ادينا قوة ونعمة نحن نثبت فيك يا رب، يكون شهوة قلوبنا نحن نتحد بيك. باركنا، كن في وسطنا، في بيوتنا، في قلوبنا، في أفكارنا، في حياتنا كلها تقودنا يا رب. بركة أمنا الست العذراء، كروزنا ماري مرقس، كل القديسين. استجبنا عندما نشكر أبانا الذي في السماوات، يتقدس اسمك، يأتي ملكوتك، تكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. رزقنا الذي للغد أعطنا اليوم، اغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إلينا، لا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير. محبة الله الآب ونعمة الابن الوحيد ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح، شركة وموهبة وعطية الروح القدس تكون معكم. امضوا بسلام، سلام الرب يكون معكم.